بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده نشرح محاضرة الني ديسلوكيشن. الني ديسلوكيشن يا شباب من الانجريز اللي احنا بنقول عليها لمب ثريتنينج انجريز. ولمب ثريتنينج انجريز معناها ان هو انجري قد تهدد حياة اللمب. انما في انجريز تانية احنا اتكلمنا عنها ان هي ممكن تهدد حياة البني ادم نفسه، واللي هي اللايف ثريتنينج انجريز زي الايه البلفس وزي الفيمر. مين اللي بسبب الايه البليدنج والهيموراجيك شوك. بالنسبه للانجري بتاع الني ديسلوكيشن، احنا الهدف من محاضرتنا النهارده ان احنا نوصل عيان الني ديسلوكيشن سيفلي لدكتور الني، اللي هو الجراح اللي هيعمل له ريكونستراكشن للليجامنتس اللي رفشرت في ركبته. ازاي ننقله سيفلي للمرحله دي؟ ده اللي هنعرفه النهارده في الايه في المحاضره. طب هو ليه الخطر في ايه؟ الخطر في الني ديسلوكيشن هو الفاسكولار انجري. الني ديسلوكيشن هايلي كومن، يعني هايلي اسوشيتد مع ايه؟ مع فاسكولار انجري. وفاسكولار انجري باشكال مختلفه، منها اشكال ممكن تبقى ديسيفنج. بمعنى ايه؟ بمعنى ان هي تخدعك في الطوارئ وتفكر ان العام ما فيهوش لكن هو فيه. هنبدأ محاضرتنا النهارده. الانسيدنس بتاع الني ديسلوكيشن ده حاجة رير، ولو كل واحد عد حالات الني ديسلوكيشن اللي بيشوفها في السنة يلاقيها يقدر يعدها على صابع ايديه. طب هي رير ليه؟ رير لأن 50% منها من حالات الني ديسلوكيشن بيحصل لها سبونتينيوس ريدكشن في الايه في الفيلد. والسبونتينيوس ريدكشن سببه ان الني ديسلوكيشن من اسهل الجوينتس اللي تقدر تردها، مجرد تراكشن بسيط تلاقي الايه الركبه اتردت على طول. إيه، فهو بيبقى فيه جزء كبير منه اندر ريبورتد. يعني ايه اندر ريبورتد؟ ما اتسجلتش. العيان حصل له نيز لوكيشن، ردت بسرعه وهو بيلعب وراح للطوارئ، فخلاص عملوا له برايمري كده مانجمنت وقال له خلاص ده ني سبرين او ني ليجامنت انجري، وسبلنت او ايرون بريس اللي هي الهنجد ني بريس، ومتابعه في ايه في العيادات. انما الحقيقه ده مش صح. الصح انك انت اول ما تسمع من دكتور الترياج او دكتور الطوارئ بيكلمك على حاله ني انجري والعيان مش قادر يقف على رجليه، معلش انزل بص عليه. ليه؟ لان ده ممكن يبقى ني ديسلوكيشن اتردت والاكس راي بتاعته سليمه، لكن الليجمنتس بتاعته كلها فرقعت. تمام. والعيان عنده هاي ديجري اوف انستابيليتي، وكمان ممكن يكون عنده فاسكولار انجري او بدايات فاسكولار انجري والبلس ستيل انتاكت. طب هنعرف يعني ايه البدايات الفاسكولار انجري ده عامل ازاي، وهنعرف التفاصيل بتاعته دلوقتي. طبعا الميلز اكتر من الفيميلز، لان الميلز اكتر ناس بتطبع يعني سعيدين الحظ، اكتر ناس بتتعرض للتروما. واللوكيشن بتاعته التيبيو فيمورال ارتكوليشن. وهنا احنا بنقول ليه تيبيو فيمورال ارتكوليشن؟ لان الني جوينت 3 ارتكوليشن. الني جوينت 3 ارتكوليشن. ممكن تبقى باتيلو فيمورال ارتكوليشن، وفي تيبيو فيمورال ارتكوليشن، وفي تيبيو فيبولار ارتكوليشن. احنا هنا بنتكلم على التيبيو فيمورال ارتكوليشن ما بين التيبيا والفيمر. طبعا الباتيلو فيمورال ارتكوليشن بيبقى ليه انجن لوحده اسمها باتيلر انستابيليتي وباتيلر ديسلوكيشن، وهنتكلم عنها في الني، مش هنتكلم عنها في التروما. تمام. انما اللي احنا هنتكلم عنه في التروما هو الني ديسلوكيشن بتاع التيبيو فيمورال ارتكوليشن. الريسك فاكتورز عندنا، من اهم الريسك فاكتورز هي الموربيد اوبيستي. والحقيقه اخر عيان انا شفته ني ديسلوكيشن كان من حوالي شهر ونص، والعيان ده كان وزنه ما لا يقل عن 200 كيلو جرام. 200، 160، من 160 170 فيما فوق. العيان كان تخين جدا جدا جدا. واللي حصل بكل بساطة هو نزل على السلم فمسد ستيب في كده خطوة من السلم، درجة من السلم كده، وما خدش باله منها فاتشنكل شوية. ما وقعش، هو وقع لما اتخلع. يعني هو حصل له كده هايبر اكستنشن انجري على الني، وبعد كده ايه؟ وقع لما ايه؟ لما اتخلع. فالاكس راي بتاعته كانت شبه اللي احنا مصورينها تحت دي بالظبط. كان انتيريور ايه؟ انتيريور ني ديسلوكيشن. وشايفين السوفت تيشو شادو قد ايه؟ ده يبين لك قد ايه حجم السايدي.
طبعا ده بيبقى difficult في الريدكشن، مش علشان الني جوينت نفسه فيه مشكله، لا المشكله علشان الساي بتاعته كبيره جدا، انت مش شايف الركبه ولا حاسسها اصلا. وده من منظر الركبه بعد الايه، بعد التريتمنت. بس ده يعني منظر الايه الرجل بعد الايه، بعد التريتمنت، عشان يبين لك حجم الرجل قد ايه. فهي الاوبستي كريسك فاكتور للديسلوكيشن؟ ايوه ريسك فاكتور للديسلوكيشن. والحقيقه ان هي كمان ريسك فاكتور ان يحصل معاها سيريس كومبليكيشن. يعني لما يجي لك ديسلوكيشن في واحد رفيع زي حالاتنا كده، مش هيبقى الدمج اللي منه شبه الدمج اللي بيحصل في واحد عنده 200 كيلو جرام على ركبته. طبعا ريسك اوف فاسكولار انجري اكتر، ريسك اوف ايه اوف دامج للليجمنتس اكتر واكتر، وريسك اوف اسوشيتد فراكشرز اكتر. طيب الباثوفيسيولوجي يا جماعه، ايه هو الميكانيزم اوف انجري؟ الني ديسلوكيشن ممكن يحصل بطريقتين. ممكن يحصل عن طريق حاجه اسمها هاي انرجي تروما، ممكن يحصل عن طريق لو انرجي تروما. الهاي انرجي تروما بيبقى غالبا موتور فايكل اكسيدنت، ممكن يبقى كار كراش انجري، ممكن يبقى فولينج فروم هايت، ممكن يبقى داشبورد انجري، ودي اشهرهم. حقيقه الداشبورد انجري اشهر حاجه بتعمل ايه؟ بتعمل بوستيريور ديسلوكيشن. يبقى الداشبورد انجري بتعمل بوستيريور ديسلوكيشن. طب احنا سمعنا الداشبورد انجري قبل كده، سمعناها فين؟ سمعناها في البوستيريور هيب ديسلوكيشن، وسمعناها في البوستيريور وول استابلم، وهنسمعها في الباتيلا فراكشر، وهنسمعها في ايه، في برضه في الني ديسلوكيشن. الداشبورد انجري إيه اللي بيحصل فيها؟ زي ما احنا شايفين الراجل المحترم الكبارة اللي قاعد ده، لو خبطت رجله هنا عند البروكسيمال تيبيا هيعمل الايه المنظر ده، هيعمل بوستيريور ديسلوكيشن. انما الخبطه بتاعته لو جانت على الركبه من فوق، يعني فوق شويه كده، هتخبط في الباتيلا، تخبط في الفيمر، تعمل بوستيريور هيد ديسلوكيشن او تعمل تكسر الفيمر. يبقى اذا على حسب البوزيشن بتاع السيت بالنسبه للايه للداشبورد. لو كان الكرسي عالي سيكا، ده هيبقى ايه، ده الانجري هيجي على البروكسيمال تيبيا. لو كان الكرسي تحت سيكا هيبقى ايه الانجري على الباتيلا ويعمل بوستيريور هيب ديسلوكيشن. فالداشبورد انجري ممكن تعمل ده وممكن تعمل ده. تفرق في ايه؟ تفرق في الاريا اوف امباكت. الخبطه هتجيلك فين؟ هتيجي على اول البروكسيمال ليه؟ لان دي شكل الركبه مع الفليكشن. مع الفليكشن اللي فوق في وش المدفع هو الفيمر والباتيلا، مش البروكسيمال تيبيا. البروكسيمال تيبيا بتبقى تحت. طيب ده بالنسبه للهاي انرجي تروما. النوع الثاني من الانجري هو اللو انرجي تروما. واللو انرجي تروما ده ممكن يبقى اثليتيك انجري، غالبا بيبقى هايبر اكستنشن انجري. والهايبر اكستنشن انجري زي الركبه دي كده بيحصل فيها انتيريور ديسلوكيشن، تلاقي الفيمر رجعت لورا والتibia طلعت لايه لقدام. يبقى ده ايه؟ يحصل انتيريور ديسلوكيشن. ممكن طبعا من دايركت بلو في اللعب الغبيه زي الامريكان فوتبول وزي الرugby، واللعب دي بتبقى عنيفه جدا جدا جدا، وممكن اي انجري ممكن يحصل منها. وانا شخصيا شفت فيمر فراكشر من في رجبي جيرل كانت عندها مثلا حوالي 14 سنه ولا حاجه، وجايه الفيمر بتاعتها مقسومه نصين بسبب اللعبه الغبيه دي. فاحنا عندنا الميكانيزم اوف انجري ممكن يبقى سيمبلي موتور فايكل اكسيدنت داشبورد انجري عامل بوستيريور ديسلوكيشن، او ممكن يبقى لو انرجي تروما اثليتيك انجري هايبر اكستنشن انجري عامل انتيريور ديسلوكيشن. لازم تحفظهم خطين كده او سطرين كده علشان ما تلخبطش نفسك. لو داشبورد هيعمل بوستيريور، لو هايبر اكستنشن هيعمل انتيريور. الداشبورد يعني حادثه، الهايبر اكستنشن يعني اثليتيك ايه انجري. الداشبورد يعني هاي انرجي تروما، الاثليتيك انجري يعني لو انرجي تروما. طيب نيجي بقى للجزء المهم جدا جدا جدا، واللي يشكل اخطر نقطه واخطر حاجه في درس الني ديسلوكيشن وفي الانجري دي. واي بني ادم بيعالج كسور و وتروما في طوارئ لازم يكون واعي وحاطط في دماغه ان لما يشوف ني ديسلوكيشن اول حاجه يعملها يحط ايده على البلس.
ما يقعدش يفكر بقى الركبه دي شكلها عامل كده ليه، الركبه دي مش عارف ايه، الركبه فيها كسر، ده ما فيهاش كسر، ده انا شايف فيها هير لاين فراكشر، ده أنا شايف فيها تيبيال بلاتو. شوف فيها اللي تشوفه. بس رقم واحد لو سمحت اتاكد ان العيان ده البلس بتاعه انتكت، لان الليمب ده ات ريسك، الليمب ده ات ريسك. و... والعيان ممكن يفقد رجليه فيها بسبب الاسكيميا. طب هو ات ريسك ليه؟ ماشي يا دكتور، طب انا هحط ايدي على البلس، بلس انتاكت وخلاص واروحه؟ لا، مفيش حاجه اسمها كده. عيان الني ديسلوكيشن ما بيروحش، عيان الني ديسلوكيشن ما بيروحش. طب هو ما بيروحش ليه؟ علشان اللي بيحصل كالاتي: اول حاجه انت بتحس البلس، تلاقي فيه بلس، تنسى تحس الناحيه التانيه، مع العلم ان الناحيه التانيه البلس فيها اشد من البلس اللي في الناحيه المصابه. تمام. وتسجل على العيان دوت ان هو بلس انتاكت ونيورو فاسكولار انتاكت وحياته جميله، حط له السبلنت، صوره اشعه زي الفل، خلاص بقى ايه، روح في الايه في السبلنت ديت، وهنبقى نشوفك في العياده. العيان يحصل له ديليد اسكيميا وثرومبوزس، ويجي لك بعد كده اسكيميك. تمام. وطبعا هيكون لوست تايم كبير جدا من الاسكيميا تايم بتاعه، والعيان يكون ات ريسك فور امبيوتيشن. ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل العيان دوت بيجي له حاجه اسمها انتمال تير. انتمال تير. والانتمال تير بيسمح بمرور الدم في المراحل الاولانيه، لكن في المراحل الاخيره بيحصل ان الانتمال تير ده بيزيد، وبالتالي الدم يقف، ما يعديش، بس يفضل فيه بلس. اه، بلس ان ايكوال، بس ستيل شغال. ستيل شغال ليه؟ لان العيان ده عنده جود انستموزس، عنده جينيكولار ارتريز حوالين الايه فوق وتحت الايه الاريا اوف انجري، وبالتالي الايه العيان ده يفضل محسوس في بلس. لو بصينا على الصوره دي هتلاقي فيه يعني زي لسان صغير كده هنا في الايه في الارتر في الارتري من جوه. اللسان ده عباره عن فلابه، والفلابه دي سببها ايه؟ سببها ده الانتمال تير. تمام. لكن في عندنا برانش طالع اهو من الارتري فوقيه، فالدم كده كده نازل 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 نازل، مكمل هنا. لو الفلابه صغيره، لما الفلابه تكبر إيه اللي بيحصل؟ تقوم ايه، سده الجدار كله. لما تسد الجدار كله ايه اللي يحصل؟ الدم يقف ويبدا فيه ثرومبوزس. يقف فين الدم؟ الدم يقف هنا، بس ستيل يكمل فين؟ يكمل للجينيكولار ارتريز. ستيل يكمل للجينيكولار، والجينيكولار ارتري تسمح بعبور الدم زي بريدج حوالين الايه الاريا اوف انجري. والاريا اوف انجري ما فيهاش دم خالص، بس هو الدم واقف فيها. والدم رايح عن طريق ايه؟ عن طريق الكولاتر، ولذلك يفضل العيان عنده بلس. لكن طبعا الفلو من الجينيكولار ارتريز مش هيبقى زي الفلو من البوبلوتيال ارتري، فيبقى البلس بتاعه ديمينيشد جدا جدا جدا، بس الليمبا ستيل بيرفيوزد، ستيل بيرفيوزد. طبعا ده ممكن يحصل ديليد اسكيميا، والبرفيوجن بتاعه بيبقى ان اديكوت، والعيان ده برضو محتاج سيرجيكال انترفنشن، بس مش هيبقى از امرجنسي از العيان اللي جاي من ايه من غير بلس خالص، وما فيهوش اسكيميا، وما فيهوش اصلا بلس، وفي اسكيميا بالور وباراسيزيا وكل الهارد ساينز بتاعت الاسكيميا اللي احنا عارفينها، الفايف بيز. طيب نفهم مع بعض ايه قصه الانتمالتير دي. مبدئيا يا جماعه احنا عارفين ان الارتري بيتكون من ثلاثة لايرز. دي كمعلومه خدناها في الايه في الهيستولوجي. لو احنا ده كات سيكشن كده في الوول بتاع الارتري، هتلاقي فيه ايه؟ هتلاقي فيه لاير كده ولاير كده ولاير كده. اللاير اللي فوق خالص اسمها الانتما، ودي فيها الاندوثيليوم، وتحتيه حاجه اسمها انترنال الاستيك لامينا. وبعد كده في اللاير التخينه دي اسمها الميديا، والميديا دي عباره عن سموث ماسل سيلز. سموث ماسل سيلز هي اللي مسؤوله عن الكونتراكتايل اكت بتاع الايه بتاع البلاد فيزل وول. والاخيره خالص دي اسمها الادفنتيشيا، والادفنتيشيا دي عباره عن ايه؟ عباره عن كونكتيف تيشو. بس اللي يلزمنا في القصه دي مين؟ الانتما. ايه اللي بيحصل في الانتما؟ الانتما لو اتعورت من انتيريور ديسلوكيشن، حصل كونتيوجن اجينست الايه العظم، فبالتالي حصل فيه دامج جوه الارتري، والدامج ده عور الانتما. فالانتما لما تتعور ازاي؟ تبقى فيها فلابه كده. يبقى انا كده ايه؟ عندي فلابه كده من الايه من الانتما. وبعد الوقت طبعا الدم جاي هنا، والدم جاي هنا،
فالدم مع الفلابة الصغيرة دي ما بيأثرش. لكن لما كل ما الدم يدفع الجزء ده، يقوم الفلابة دي تزيد، ولما تزيد تبقى ايه، تخلع خالص من الايه، من الوول. تخلع خالص من الايه، من الوول، وباقي تحت الايه، تحت الوول الميديا. فلما تخلع خالص تعمل ايه، ادي ده ايه، ده اليومن بتاع الايه، بتاع البلاد فيزل وول. وده ايه، ده الجدار التاني، الجدار اللي فوق ده، تمام. ومين هنا اللي ماشي، هنا البلاد ماشي. فالبلاد هنا ايه، يقف. دي المرحلة اللي يقف عندها ايه، الدم. ولو وقف الدم يحصل له ثرومبوزس، ولما يحصل ثرومبوزس يحصل اسكيميا. مين عندنا هنا ليه لسه ليه فتحة؟ ده بقى مين؟ ده الجينيكولار ارتري. ده الجينيكولار ارتري، الدم معدي جواه وايه، وبيهرب من الايه، من البلوك ده، اكن الطريق واقف في ايه، في سكته. طيب عندنا فيديو جميل جدا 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 بيبين القصة دي كويس قوي. ده شكل الايه، الجينيكولار ارتري سيستم، مش ده شكل الانستموزس حوالين الركبه. وشايفين ان الايه، ان الجينيكولار ارتري بيطلع من البوبليتيال ارتري من فوق، بيطلع من البوبليتيال ارتري من ايه، وبيحط في البوبليتيال ارتري من تحت. وبيشتغل زي كوبري. لكن البلاد فلو بيتم عن طريق كله. ولو شايفين الكور البيضاء دي البلاد فلوس، كور كبيره خالص ماشيه في الارتري، في المين ارتري، وكور صغيره ماشيه في الجينيكولار ارتري. فاذا الفلو دلوقتي بايه، بيبقى منتين من ناحيتين. وده شكل الايه، الانستموزس من ورا الركبه، الانستموزس الجينيكولار ارتري طالعين من فوق وايه، ومن تحت. طبعا البلاد فلو ماشي زي الحلاوه، مفيش اي حاجه بتقف ايه قدامه، ومفيش اي مشكله. دلوقتي احنا هيحصل فينا، انت هيحصل في الارتري ده انت بلتير بسبب اي سيرجيكال ستريس، ني ديسلوكيشن، حطيت توتال ني ريبليسمنت، عملت بريشر على البوبليتيال ارتري بوستيريور. اي حاجه عملت سيرجيكال ستريس على الارتري دي سببت ان يبقى في انت بلتير. طيب ايه اللي بيحصل؟ اول حاجه، هنا ده شكل الايه، الارتري ورا الني ريبليسمنت اللي عمل السيرجيكال ستريس او سيرجيكال دامج للارتري. وهنا بقى هيكبر ايه، هيكبر الحته دي من الارتري. دي الحته اللي طالع منها الجينيكولار ارتري. ودي الفتحه بتاعه الجينيكولار ارتري من جوه الارتريال وول. وهنا بيقول لك ان الارتريال وول بيتكون من ثلاثه لايرز، من انتما وميديا وادفنتيشيا. دي ادفنتيشيا، واللي في النص الميديا، واللي في الانر وول ديت الايه، الانتما. طيب الانتما بيحصل فيها ايه؟ اللي بيحصل فيها انتمال تير. وهنا هي ايه، هيبين لك دلوقتي الانتمال تير. دلوقتي دي الاول فتحه الجينيكولار ارتري، والدم اللي بيفلو بينزل كويس جدا في الايه، في الارتري من غير اي اوبستراكشن، وبيعدي كمان في الايه، في الجينيكولار ارتري من غير اي مشاكل. تعالوا نشوف بقى لما يحصل انتمال تير هيبقى شكله عامل ازاي. هنا مثلا المنطقه اللي هيحصل فيها التير، ده شكل التير، حته فلابه صغيره من الانتما اتقشرت من الانتما، ماشي. والدم نازل عادي خالص، مفيش اي مشكله، لان الانتما التير بتاعها صغير جدا. اه حته فلابه صغيره، بس هي مش واصله، مش ايه، مش قافله البلاد فلو. ايه المشكله اللي تحصل؟ المشكله اللي تحصل بقى ان الانتما التير ده اكستند، ويبدا يتقلع خالص، يتقشر خالص، الانتما تتقشر من الانر وول. اكنك انت قشرت برتقانه كده، قشرت الانتما كلها من الايه، من الارتريال وول. ولما بتتقشر بتركن على الناحيه التانيه، فتقفل البلاد فلو كله، تقفل البلاد فلو. لكن ستيل الجينيكولار ارتري فتحته لسه ايه، لسه انتاكت. وبالتالي البلد بيفضل يلاقي طريق يعدي منه بعيد عن الايه، عن البوبليتيال ارتري، ويمشي في الايه، في الكوبري. لكن لو بصينا هنلاقي الكور الصغيره، مفيش كور كبيره. ليه؟ الكور الكبيره كانت بتنزل في البوبليتيال ارتري بس. معنى ذلك ان الفلو بتاع البلد هنا هيبقى اضعف بكتير جدا من الفلو مع الايه، مع الايه، لو البوبليتيال ارتري انتاكت. ده بكل بساطة موضوع الايه، موضوع الانتمال تير. انا ليه بسترس على الموضوع ده؟ لان الموضوع ده مهم جدا يا جماعة، ومنه بتيجي منه مشاكل كتير جدا. لان في ناس بت اندر استيميت الني انجري، وفي ناس بيجيلها
كومبليكيشن وبيفقدوا اطرافهم بسبب ال ال المشكله دي، بسبب الموضوع دوت، بسبب ان هو مزد في الطوارئ، بسبب ان هو مزد في الطوارئ وروح البيت. فاحنا عندنا الفاسكولار انجري ممكن يبقى انتمال تير زي اللي شرحناه، وممكن يبقى كومبليت رابشر للايه الارتري. لو كومبليت رابشر خلاص ما فيهاش بقى ايه، ما فيهاش كلام، كده كده يبقى في بليدنج، او كده كده هيبقى في ايه اسكيميا او كده. اسكيميا ان الايه ان الارتري ما خلاص ما فيهوش ايه، ما فيهوش بلس. آم، الحقيقه البروتيال ارتري من ضمن بروتيال ارتري انجري كومون في النيدس لوكيشن لسبب اناتوميكال. ايه سبب الاناتوميكال ده؟ السبب الاناتوميكال ده ان البوبليتيال ارتري في البوبليتيال فوسا بيبقى تيذرد في البروكسيمال وديستال بوينت. يعني ايه تيذرد في البروكسيمال؟ يعني مشدود او مخنوق او ممسوك. ممسوك فوق وممسوك تحت. ممسوك فوق بايه؟ بالادكتور هيئتس، اللي هي التندينس هيئتس بتاعت الادكتور ماجنس، اللي هو طالع من الادكتور كانال. يعني هو ماشي بالادكتور كانال، والهيئتس دوت بي ايه بيزنق عليه كده بحيث ان هو يطلع بعد كده يبقى فري في البوبليتيال ايفوس. وتحت ممسوك بالسوليه الارش، دي السولياس ماسل ودي الجاستروكنيمياس ماسل. السولياس ماسل عامله ارش كده ايه فوق في الايه في البوبليتيال فوس. يبقى اذا ممسوك من فوق وممسوك من تحت وحر في النص. تخيل انت مثلا مسكت حبل من نقطتين، تمام؟ الحبل ده فري في النص وممسوك من نقطتين، وبدات تزق على الحبل ده، فطبيعي الحبل ده هيديفورم، هي ايه هيتغير شكله، او هيتقطع. ليه هيتقطع؟ لان هو مشدود من ايه، من الناحيتين. طيب، فده في حاجه اسمها باوسترنج، وده اسمه ايه باوسترنج. قصه الحبل دي اسمها باوسترنج افكت. ماشي. طيب، عملوا كاتافيريك ستادي للهايبر اكستنشن انجريز بتاعت الني. احنا قلنا ان الهايبر اكستنشن ده لو انرجي تروما بتعمل ايه انتيريور ديسلوكيشن وبتعمل انتمال تير. فلقوا ان الايه ان مع الهايبر اكستنشن لما توصل ل 30 درجه ده كده بيحصل فيه كابسولار تير، ولما توصل ل 50 درجه ممكن تعمل بوبليتيال ارتري انجري. المنظر بتاع السي تي انجيو اللي انا جايبه لكم دوت جميل جدا 3 دي، ده بس عشان يوريك الانستوموز عامل ازاي. احنا هنا مثلا على الناحيه الليفت، الناحيه الليفت دي سليمه، فيها البوبليتيال ارتري نازل خالص، مليان دم على ابوه اهو، مليان صبغه على ابوه، وبيتقسم بعد كده لايه، لانتيريور تيبيال وايه وبوستيريور تيبيال، وحياته ايه مظبوطه. تعالوا هنا نبص على الايه على الارتري. يعني الفيمورال بقى بوبليتيال هنا، وهوب وقف، وبعد كده هنا رجع يكمل تاني، وده ايه ده دم ايه، وده الصبغه بدات تملى فيه. طب الصبغه بدات تملى فيه ليه؟ لان احنا عندنا انستموزس هنا وانستموزس هنا وبكمل تحت. فده الكباري دي كلها كباري، كوبري هنا كمان اهو، وكوبري هنا كمان اهو. فدي كلها الكباري دي بتعدي الايه، بتعدي الدم، تعدي الدم من الناحيه ايه، الناحيه التانيه. وبالتالي العيان ده يبقى عنده بلس ولا عنده بلس؟ عنده انجري ولا لأ؟ ايوه عنده انجري. عنده انجري وعنده بلس، عنده انجري وعنده بلس. عشان كده لازم لما نيجي ناسس الفاسكولار ستيتس فيري كيرفولي، علشان ما ايه ما نقعش في المحظور. وهنعرف دلوقتي ازاي ناسس الفاسكولار ستيتس كويس. يبقى اذا الميكانيزم اوف انجري عندنا الانتيريور ديسلوكيشن زي ده، زي الانتيريور ديسلوكيشن زي ده. احنا عندنا ديت النيو ده بوستيريور وده انتيريور. فانت عندك الانتيريور ديسلوكيشن بيعمل ايه؟ بيعمل انتمال تير. البوستيريور ديسلوكيشن هنا بوستيريور وهنا ايه انتيريور. البوستيريور ديسلوكيشن بيعمل ايه؟ بيعمل كومبليت رابشر للايه الارتري. يبقى لازم ايه، لازم دي انتيريور ديسلوكيشن تعمل تراكشن على الانجل على الارتري، تعمل له انتمال تير. بوستيريور ديسلوكيشن تعمل كومبليت رابشر للايه للارتري. ضمن الحاجات الفيري كومن في في الني ديسلوكيشن هو الكومن برونيال نيرف انجري. والنقطه دي بالذات عليها اسئله ام سي كيوز كتير جدا جدا، وانا مش فاهم ليه. آه الانسنس كومون 25% من الايه من الحالات، لكن مش ده الاخطر حاجه. اخطر حاجه بالنسبه لي لما ابص على عيني ديسلوكيشن البوبليتيال ارتري انجري. انما الكومون برونيال نيرف انجري هيعمل مشكله، وهيعمل مشكله في الفانكشن بتاعت العيان بعد كده، ولازم ايه، ولازم احلها.
المشكله دي، لكن مش امرجنسي، مش هاخد العيان على كتفي واجري عليها بالعمليات. الكومون برونيال نيرف انجري لما هيجي لك في الام اس كيو هيسالك اسئله اناتومي بحته. هيسالك اسئله اناتومي عن ايه؟ يقول لك مثلا عيان نيدس لوكيشن، حصل له انجري مش عارف ايه، وجاي لك بنيدس لوكيشن وترد في الطوارئ، وانت بتحس مثلا السنسيشن على الدورزن بتاع الفوت ما لقيتش فيه احساس، يبقى ايه الانجري؟ هتقول له كومون برونيال. او يقول لك العيان مش عارف ايه حصل له ديسلوكيشن ومش عارف ايه وكومون برونيال نيرف انجري، ايه المصل اللي هتبقى افكتد؟ العيان ده هيبقى عنده مشكله في الاكستنشن بتاع الهالوكس، هيبقى عنده اكستنشن في التوز، هيبقى عنده اكستنشن في الايه، في الانكل، او دورز فليكشن في الايه، في الانكل. طب ليه بقى؟ اول حاجه عندنا ان الكومون برونيال نيرف بيدي، طبعا الكومون برونيال جاي من ليه؟ من السياتيك. يبقى السياتيك بيدي كومون برونيال وبيدي ايه؟ تيبيال. والكومون برونيال بعد كده بيدي سوبرفيشال برونيال نيرف والديب برونيال نيرف. السوبرفيشال برونيال نيرف بيمشي في اللاترال كومبارتمنت. الديب برونيال نيرف بيمشي في الانتيريور كومبارتمنت بتاع الليج. واي نيرف بيمشي في كومبارتمنت بيغذيه. اي نيرف بيمشي في كومبارتمنت بيغذيه. اللاترال كومبارتمنت فيه مين؟ فيه تو ماسلز، برونياس لونجاس وبريفس. يبقى البرونياي. الانتيريور كومبارتمنت فيه التيب انت، وفيه الاكسنسور هالوشوس لونجاس، وفيه الاكسنسور ديجيتورم لونجاس. مسؤول عن ايه؟ مسؤول عن الدورز فليكشن بتاع الانكل، مسؤول عن الاكستنشن بتاع الهالوكس، والاكستنشن بتاع الايه، بتاع التوس. انما البرونياس مسؤول عن ايه؟ مسؤول عن الايفرجن بتاع الفوت. الديب برونيال ليه سنسور، ده بالنسبه للموتور. طب السنسوري، السنسوري عندنا سوبرفيشال برونيال بيغذي الدورزم بتاع الفوت، والديب برونيال بيغذي الدورزم بتاع الفوت بتاع الفيرست ويب سبيس. يبقى كل الفوت دورزم ما عدا الفيرست ويب سبيس بالسوبرفيشال برونيال، انما الفيرست ويب سبيس بس بالديب برونيال. تمام. ده كله ملخص الاناتومي بتاع القصه دي. هيجي لك بقى الاسئله يتنطط لك فيها، يتنطط لك فيها، يقول لك مش قادر يعمل ايه في رجله، مش قادر يحس بايه في رجله، حاجات زي كده، وهناخد امثله على الموضوع ده دلوقتي. اول مثلا سؤال برضو قصه نيدس لوكيشن سبورت ميديسن، مش عارف ايه، العيان حصل له فوتبول انجري، جاله نيدس لوكيشن وترد ومش عارف ايه، وانت بتفحص العيان. العيان ده عنده نيورولوجيكال انجري، وانت بتفحص العيان انت متوقع تشوف ايه؟ من كل الحاجات دي كلها الحاجه الوحيده اللي ليها علاقه بالكومون برينيال هي الويكنس اوف انكل دورز فليكشن. ليه؟ لان دي الانكل دورز فليكشن بتبقى انتيريور، وبتبقى انت بيبقى سبلايد بالديب برونيال نيرف، اللي هو برانش من الكومون برونيال نيرف، اللي هو برانش من السياتيك نيرف. طبعا احنا مش لناش دعوه بالسياتيك، احنا بنبدا من عند الكومون برونيال هو اللي بيتعور. فالكومبرينيال نيرف بيتعور، كل ده بيتعور معاه. السؤال التاني برضو نفس القصه، قصه ني ديسلوكيشن ومش عارف ايه، بيقول لك ايه المسلز اللي هي الموست لايكلي افكتد لو حصل نيرف انجري. انت عارف النيرف انجري هيبقى ايه؟ هيبقى كومون برونيال نيرف مع ليه سوبرفيشال وديب برونيال. ايه المسلز اللي من ديت اللي سبلايد بالايه، ببرانش من الكومون برونيال نيرف؟ الاكسنسور هاليشوس لونجاس سبلايد بالديب برونيال نيرف زي ما احنا قلنا، ومسؤول عن ايه؟ عن الاكستنشن بتاع الايه، بتاع الهالوكس. السؤال ده برضو نفس القصة، قصة ني ديسلوكيشن باكس راي بتاعت ني ديسلوكيشن، وجايب لك صورة اناتومي بيقول لك انهي نيرف في دولت الموست لايكلي افكتد. احنا عارفين 25% انسيدنس كومون برونيال نيرف. تعالوا نشوف اول حاجة هنا، ده السياتيك نيرف. والسياتيك نيرف بعد كده بتقسم كومون برونيال وتيبيال، والكومون برونيال بعد كده بتقسم سوبرفيشال برونيال وديب برونيال. سيبكم من ده، انا الكوميونيكيشن ما بين الايه تو ارتر بالتو نيرفز ده مش محتاجين ايه، مش موضوعنا. اللي موضوعنا دلوقتي الايه، الحبل ده. يبقى مين اللي هيتأثر؟ هو ايه ده؟ الكومون برونيال نيرف، عشان هيتقسم بعد كده لسوبرفيشال برونيال وايه، وديب برونيال. ده برضو قصه ني ديسلوكيشن، بيسالك بقى على الاوريجن بتاعت الماسلز، فانت بتقعد تبص على الاوريجنز بتاعت الماسل ده، هتلاقي الماسل اللي هي اوريجينيتنج فروم ذا لاترال فيبولار سيرفيس اند انتر ماسكولار سيبتم، اللي هم
انسرتنج في الفيفث ميتاتارسال بيز اللي هي ايه البورنيوس بريفيس. ايه اللي بيبقى انسرشن بتاعه في البيز اوف فيفث ميتاتارسال هو البورنيوس بريفيس. والبورنيوس بريفيس سبلايد بمين؟ بسوبرفيشال بورنيال نيرف اللي طالع من مين؟ طالع من الكومون بورنيال نيرف اللي بيبقى انجرد في النيدس لوكيشن بنسبه 25%. طيب اتكلم شويه كمان عن الايه، عن الاناتومي، لاهميه الاناتومي زي ما احنا ايه شفنا. هو الني جوينت ده جينجليمويد جوينت. يعني ايه جينجليمويد؟ جينجليمويد دي كلمه ايه، كلمه يوناني كده معناها هنجد جوينت. والهنجد جوينت والني جوينت دوت بيتكون من ثلاثه ارتكوليشن زي ما قلنا. عندنا في تيبيو فيمورال ارتكوليشن، في عندنا باتيلو فيمورال ارتكوليشن، وفي عندنا تيبيو فيبولار ارتكوليشن. كل دولت اسمهم ايه؟ اسمهم الني جوينت. لكن لما بنتكلم هنا في الموضوع عننا عندنا ايه؟ عشان الني ديسلوكيشن اللي هو التيبيو فيمورال ارتكوليشن، مش الباتيلو فيمورال، مش التيبيو فيمورال. الليجامنتس بتاعت الني مهمه جدا ان احنا نكون عارفين ان المين ستابلايزرز بتاعت الني هو الني ليجامنت. طب المين ستابلايزرز اللي الني ليجامنت ليه؟ لان البون كونفيجريشن نفسه بتاع الركبه مش ستيبل. يعني ايه؟ لما تيجي تحط كوره على طبق، فالكرة دي ممكن تنط من فوق الطبق عادي خالص، مش ايه، مش هتحصل مشكلة. انما لما تيجي تحط الكرة دي جوه سوكت، لو ميلت السوكت كده وكده، لا الكرة هتفضل ثابتة في الايه، في السوكت. وده الفرق الجوهري ما بين الهيب جوينت والني جوينت. في الهيب جوينت انت لما تيجي تعمل مفصل هيمي ارثروبلاستي او توتال هيب ريبليسمنت، انت بعد ما بتحط المفصل بتعمل ايه؟ بتعمل تيست للاستابيليتي، بتشوف الايه، المفصل ده ستيبل في كل الرينج اوف موشن ولا لا، بدون ما تقفل كبسول، بدون ما تقفل اي ليجامنت، بدون ما تقفل ابدكتور، بدون ما تقفل اي سوفت تيشو خالص، لان المفصل بطوله واقف قدامك. وتحرك الركبه في فليكشن واكستنشن وروتيشن ومش عارف ايه، وتعمل فيجر اوف فور ومش عارف ايه، عشان تشوف الايه، مفصل ثابت ولا لا. ده اللي يدل على شيء، يدل على ان ثبات مفصل الهيب يرجع لايه، لشكله والديزاين بتاعه، انما مش اي اسوشيتد سوفت تيشو. لكن الني مختلف. الني ليجامنت هي المين ستابلايزرز، الميديال كولاترال واللاترال كولاترال والاي سي ال والبي سي ال، ده اللي بيمسك الكوره فوق الطبق. اي سي ال وبي سي ال وميديال كولاترال ولاترال كولاترال، ده اللي بيحافظ على الكوره جوه الطبق. ولذلك الني ديسلوكيشن من الانجريز الرخمه جدا، لان كل الليجامنتس ممكن بتبقى عرضه ان هي تتقطع. طبعا عرفنا البلد البوبليتيال ارتري، وازاي ان هو تيثرد بروكسيمال بالايه في الدكتور كانال، وازاي تيثرد ديستال في السوليال ارش، وده بيخليه برون جدا الانجري مع الني ديسلوكيشن. وعرفنا طبعا الجينيكولات ارتري، في عندنا السوبيريور جينيكولات ارتري، في عندنا الميديال جينيكولار ارتري، وفي عندنا الايه، الانفيريور جينيكولات ارتري. ودي المفتاح بتاع الانستموزس حوالين الني، ودول مفتاح البلاد فلو لو حصل انجري للبوبليتيال ارتري. بنكمل في البايوميكانكس الاناتومي. الاناتومي احنا مش هنتكلم كتير. الني جوينت يا جماعه من اصعب المفاصل في البايوميكانكس بتاعتها، كومبليكيتد جدا جدا جدا. بس احنا مش هنتكلم ايه يعني ايه على ايه، على ديتيلز بتاعت البايوميكانكس النهارده، دي مش موضوعنا. بس علشان نفهم بس الكلمتين اللي موجودين في الرينج اوف موشن. انت عارف ان الني فليكشن اكستنشن ده سهل، ده ما فيهوش اي ايه، اي مشكله في فهمه. انت اي واحد ركبته بتتفرد وتتني، وبتتفرد وتتني من اول زيرو لغايه 140 درجه، من زيرو فول اكستنشن لغايه فول فليكشن 135 ل 140 درجه. ال- الحقيقه في بعض الناس بيبقى عندهم درجه هايبر اكستنشن شويه، والهايبر اكستنشن ده بيبقى واصل مثلا لغايه 5 درجات او 10 درجات لو عندهم ليجامنتس ايه، ليجامنتس لاكسي. طيب ده بالنسبه للنورمال رينج اوف موشن. الحقيقه الني مش اكستنشن وفليكشن بس، الني فيها درجه روتيشن، وده اللي احنا بقى محتاجين نفهمه. في ديجري من ايه، من 8 ل 12 درجه من الروتيشن اثناء الفليكشن والاكستنشن. حاجه اسمها ايه، حاجه اسمها السكرو هوم ميكانيزم. ايه قصه السكرو هوم ميكانيزم دي؟ قال لك لو احنا بصينا على التibia اون فيمورال اكستنشن. يعني ايه التibia اون فيمورال اكستنشن؟ يعني انت راجل واقف وهتشوط كوره، فانت هتتني ركبتك وهتفردها، تمام؟ فانت ايه، هتشوط الكوره بايه، باكستنشن بالمنظر ده.
هو الفيمر ثابته، هو واقف وهيشوط ايه؟ كوره بايه؟ برجليه. فهي ايه؟ هي اكستند التibia. الحقيقه مش اكستنشن بس، اللي بيحصل اكستنشن وروتيشن. والروتيشن زي ما احنا شايفين هيبقى ايه؟ هيبقى اكسترنال روتيشن. يبقى هنا مع الايه؟ مع التibia والفيمورال اكستنشن بيحصل اكسترنال روتيشن مع الاكستنشن. تلاقي الايه؟ الرجل ايه؟ بتلف شويه لايه؟ لبره مع الايه؟ مع الاكستنشن. تعالوا بقى نشوف الايه؟ العكس. لو عيان قاعد على كرسي وهيقوم يقف، عيان قاعد على كرسي وهيقوم يقف، فاذا التibia هي اللي ثابته، والفيمر هي اللي ايه؟ بتروح في اكستنشن. طيب ايه اللي بيحصل وهو بيروح في اكستنشن؟ بيحصل اللفه دي. ايه اللفه دي؟ اللفه دي انترنال روتيشن. يبقى اذا الفيمر بتانترنال روتيت على الفيكس التibia، والتibia بتاكسترنال روتيت على فيكس ايه؟ فيمر. ده اسمه ايه؟ اسمه السكرو هوم ميكانيزم. ليه سكرو هوم ميكانيزم؟ لان الفيمر فوق بيحصل لها انترنال روتيشن كده، والتibia تحت بيحصل لها اكسترنال روتيشن كده، عكس ايه؟ عكس بعض. طيب بعد كده بنتكلم في الكلاسيفيكيشن. الحقيقه الكلاسيفيكيشن بتاعتنا سهله وبسيطه، ما فيهاش اي تعقيدات. احنا عندنا اتنين كلاسيفيكيشن في الني ديسلوكيشن. اول كلاسيفيكيشن اسمها كينيدي، والراجل مستر كينيدي ده ما اخترعش حاجه من دماغه، هو شاف الاكس رايز وقال لك ده راح انتيريور، ده راح بوستيريور، ده راح ميديال، ده راح لاترال، ده راح روتيشنال، وخلاص. فهو وصف الكلاسيفيكيشن بتاعته على حسب الدايركشن بتاعه الايه؟ التibia، بيزد على الدايركشن بتاعه التibia. ووصف قال لك في انتيريور ديسلوكيشن، في بوستيريور ديسلوكيشن، في عندنا lateral dislocation، في عندنا medial dislocation، في عندنا rotational dislocation. الانتيريور ديسلوكيشن ده الموست كومن 30 ل 50%، وبيبقى كومن معاه هايبر اكستنشن انجري. بسبب هايبر اكستنشن انجري ده لو انرجي تروما، وغالبا بينفولف تير للBCL، وبيبقى معاه انتمال تير في الارتري. ودي اهم نقطه، دي اهم نقطه في الانتيريور ديسلوكيشن. الانتيريور ديسلوكيشن بيبقى معاه انتمال تير، انتيريور انتمال. ده ايه؟ طريقه بس عشان ايه؟ تسكموها كده ايه معاكم. انتيريور ديسلوكيشن بيحصل فيه انتمال تير، وبينفولد الBCL. تمام. آم، كل الديسلوكيشن انفولف BCL، بوستيريور ديسلوكيشن انفولف BCL، اللاترال والميديال ديسلوكيشن انفولف BCL. فده حاجه مش اكسكلوسيف يعني. تمام. الاكسكلوسيف بالنسبه للانتيريور انه قصه الانتمال تير، وانك برضو الهايست ريت اوف بورنيال نيرف ايه؟ نيرف انجري. طيب البوستيريور بقى ده الهايست ريت بتاع الايه؟ بتاع الفاسكولار انجري. ولما بيبقى معاه فاسكولار انجري بيبقى معاه كومبليت رابشر. يبقى الانتيريور ديسلوكيشن هو الهايست ريت اوف كومن برونيال نيرف انجري. البوستيريور ديسلوكيشن هو الهايست ريت اوف فاسكولار انجري. anterior dislocation can be associated with intimal tear and cause delayed vascular ischemia. posterior dislocation associated with complete rupture للايه؟ للبوبليتيال artery and acute ischemia. طيب ايه الانواع التانية؟ الانواع التانية ممكن يكون رايح لاترال، ممكن يكون رايح ميديال، وده بسبب فارس فالجاس فورس. ده سبب فارس فالجاس فورس. او يكون روتيشنال. وروتيشنال معناه ان كل حاجه ايه؟ كل التibia لفت بزياده عن الايه؟ عن الفيمر. والحقيقه الروتيشنال ده اصعبهم في الريدكشن، لان بيبقى فيه باتون هولينج. يعني ايه باتون هولينج؟ الميديال كوندايل ده بيخرم الايه؟ بيخرم الكبسول. بيخرم الكبسول ويطلع منه، يبص براسه كده من ايه؟ كأنه واحد بيطلع راسه من ايه؟ من من الباب كده، موارب الباب كده وايه؟ مطلع راسه. ده الميديال كوندايل. ال- المشكله ان هو بيحصل له باتون هولينج زي الايه؟ زي الزرار بتاع القميص بتاعك. هو ده الباتون هولينج ميكانيزم. هو عباره عن ايه؟ عباره عن انك انت بتزرر الزرار، بتدخله من العروه وبيمسك مكانه، ما بيطلعش. بالظبط نفس القصه. الكبسول فتحت، طلع الميديال كوندايل ومش عاوز ايه؟ ومش عاوز يرجع تاني.
الكلاسيفيكيشن التانية عندنا اسمها شينك كلاسيفيكيشن. شينك كان ناصح شوية، قال لك يا جماعة أنا ما يهمنيش بقى رايح انتيريور، رايح بوستيريور، رايح لاترال، رايح ميديال، رايح اسكندرية، رايح الأقصر. أنا ما يهمنيش الكلام ده، أنا اللي يهمني هو في إيه متعور في الركبة دي، ده أنا علشان أنا أصلحه. أنا راجل بتاع ركب، أنا مهمتي إن أنا أصلح الإيه الليجامنتس اللي اتقطعت. فأنت عندك إيه ليجامنتس مقطوع عشان نصلحه، ده اللي يهمني. فده يا اما ني ديسلوكيشن تايب 1، يعني ليجامنتس واحد مقطوع اي سي ال او بي سي ال. طبعا المين ليجامنتس اللي بنتكلم عنهم هم الايه الكروشيت، يعني احنا دايما بنبدا الكلاسيفيكيشن بتاعتنا بالكروشيت. والكروشيت ليجامنتس دولت يا اما اي سي ال او بي سي ال. يبقى انت عندك رقم واحد اي سي ال او اور بي سي ال. طيب ال- التايب 2 الاثنين مع بعض. إيه اللي حصل؟ تايب 2 الاي سي ال والبي سي ال. يبقى انت عندك ده اتنين، يبقى انت عندك واحد واحد اتنين اتنين تلاتة تلاتة. اي سي ال وبي سي ال وبوسترو ميديال او بوسترو لاترال كورنر. وعشان ما تتلخفنوش يا جماعه، مش لازم تقولوا بوسترو ميديال كورنر وبوسترو لاترال كورنر، ممكن ببساطه جدا تقول لاترال كولاترال وميديال كولاترال عادي خالص. تمام. فالاي سي ال والبي سي ال معاه بوسترو ميديال كورنر ومعاه بوسترو لاترال كورنر. وهنا بقى اقسمها لسب ديفيجنز. لو بوسترو ميديال كورنر هيبقى ام، لو بوسترو لاترال كورنر هيبقى ال. والبوسترو لاترال كورنر بيبقى معاه اللاترال ايه كولاترال. يبقى ام معاه ميديال كولاترال او ايه او ال يبقى معاه لاترال كولاترال. تايب 4 يبقى اي سي ال وبي سي ال وبوسترو ميديال كورنر وبوسترو لاترال كورنر. ده اللي ايه كل الليجامنتس ايه متقطعين. طبعا احنا عارفين ان الايه ان الليجامنتس في الركبه في اي سي ال وفي بي سي ال، في ميديال كولاترال في لاترال كولاترال. والميديال كولاترال واللاترال كولاترال دول جزء من البوسترو ميديال كورنر والبوسترو لاترال كورنر. بوسترو لاترال كورنر في بيبقى فيه بوبليتي فيبولار ليجامنت وبوبليتيا ستندون وهناخد البوسترو لاترال كورنر لوحده درس كامل في الايه في الني انجرز. لكن للني ديسلوكيشن انا مش عايزكم ايه تدخلوا في ديتيلز. ني ديسلوكيشن 1 يبقى كروشيت واحد. ني ديسلوكيشن 2 الاثنين كروشيت. ني ديسلوكيشن 3 الاثنين كروشيت ومعاهم واحد كولاترال. ني ديسلوكيشن 4 معناها الاربعه الاثنين كروشيت والاثنين كولاترالز. 5 is fracture dislocation. ده كده ايه شنك كلاسيفيكيشن بكل ايه بكل بساطه، ما فيهاش اي صعوبه خالص. طيب ايه السيمتومز اللي عندها هيجي لك بالطوارئ عامل ازاي؟ طبعا هيبقى في ني ديفورميتي، هيبقى في سيفير بين، هيبقى في سيفير سويلنج، هيبقى في كوموزس بروزس زي ما احنا شايفين. الفيزيكال اكزامينيشن والله ممكن اول ما تبص عليه ما تلاقيش فيه اي ديفورميتي خالص. ليه؟ لان هو اصلا مردود، هو كان ديسلوكيتد وترد. وده 50% من الحالات بيحصل لها سبونتينيوس ريدكشن قبل ما يوصل اصلا للطوارئ. بس ممكن تلاقي بقى في شويه سويلنج فيوجن بقى ايه انستابيليتي ايكيموزيس زي كده. او العيان جاي لك باوبفيوس ديفورميتي، يعني الركبه شكلها ايه مخلوع. والحقيقه دوت خلاص ديسلوكيشن، انت شايف ومتاكد ان هو ده نيد ديسلوكيشن، فده محتاج ريدكشن immediately على طول. ممكن تاخد اكس راي قبل الريدكشن لو كان الايه العيان مش في سيفير بين والعيان ما فيهوش اسكيميا. ممكن تاخد اكس راي بورتابل، وده اللي ايه ده الكومن سيناريو يا جماعه. الكومن سيناريو ان العيان ده بيبقى جاي بالاسعاف يدخل على الريسسيتيشن روم، بيبقى بولي تروما، بيتعمل له اي تي ال اس بروتوكول. وبعد كده بعد الاي تي ال اس بروتوكول نتاكد ان مفيش لايف ثريتنينج انجري، بنجيب الاكس راي ماشين اللي هي البورتابل ونصور الايه الشيست ونصور الايه الركبه. العيان دوت لو ما فيهوش لايف ثريتنينج انجري وستيبل بيروح على البان سي تي سكان علشان تتاكد ان هو ما فيش اي ابدومينال انجري. لكن لما بنلاقي في ني ديسلوكيشن زي دي موضوع ما بياخدش مني وقت خالص، هو بيتشد تراكشن بسيط جدا، ما بياخدش دقيقة زمن في الايه في الريدكشن، مش هيأخرني قبل السي تي خالص. العيان لو ستيبل وفيتال ستيبل وحياته كويسة، دكتور الطوارئ بيديله بروبوفول وانا بقوم شده وخلاص الموضوع الايه اتحل. من ضمن الحاجات اللي بتشوفها في السكن حاجه اسمها الديمبل ساين. والديمبل ساين دي سبب ان الميديال كوندايل خرج براسه من الباب من الكبسول، وبالتالي بقى تحت الجلد.
والجلد بقى ايه بقى زي ما انتم شايفين كده ايه معرج، لان هو ممسوك من الايه من الكوندايل او مضغوط عليه من جوه من الكوندايل. ولما تحس هنا تحس ان العظم تحتيه الجلد على طول. دي اسمها الديمبل ساين. دي سببها ايه؟ سببها الباتون هولينج بتاع الميديال فيمورال كوندايل اللي بيخلي الريدكشن صعب والريديوسبل. وبعض الناس بتقول ان الديمبل ساين دي كونتر انديكيشن اصلا انك انت تحاول في العيان ده كلوزد. لكن الامانه لله، اي حد هيحاول، اي حد هيحاول ان هو يسيف التايم ويسيف العيان دوت من ان هو يروح العمليات. القصه في مشكله الايه، مشكله الديمبل ساين ايه؟ ان هو في ريسك اوف سكين كروزس. انك انت لما تضغط عليه اكتر على السكن بتاثر على الفاسكولاريتي بتاعته، وبعد كده ممكن ايه السكن ده يموت وتلاقي فيه بقعه سودا كده مكان الايه الديمبل ساين. نيجي بقى للكلام اللي بياكل عيش، الكلام المهم، الكلام اللي بينقذ حياه الايه البني ادمين واطرافهم. ازاي ننقذ طرف العيان ده؟ طرف العيان دوت بننقذه بالابروبريت دايجنوزس، بالايه الكيرفول اسسمنت، بالهاي اندكس اوف سسبشن، بالنولج اللي انت بتعرفها دلوقتي في المحاضره. ده اللي بينقذ اطراف وارواح الايه العيانين. البرايورتي بتاعتك هو الفاسكولار. والعيان الني انا اصلا ما ببصش على ركبته لما بيجي لي عيان الني ديسلوكيشن او شكل فيه ديفورميتي في الركبه، حتى من غير ما اصور من غير ما اشوف اي حاجه. لو انا بصيت عليه في العيان ده في طوارئ، اول حاجه بحط ايدي على البلس، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ما حسيتش بلس لا بقف، بنسى الركبه خالص بقى وافضل اركز عشان احس البلس ده. اجيب بقى الدوبلر واجيب الايه البتاع الدوبلر وابدا اسمع الايه اسمع البلس. واجيب صاحبي يحس برضه، لان ساعات السنسيشن بتاعنا مختلف يا جماعه. فيعني مش عيب انك انت تحط ايدك ما تحسش البلس وصاحبك يجي يحط ايده يحس البلس، دي مش عيب خالص. ده مش قله خبره منك ولا فقاقه منه، ده يعني ايه حظه ان هو صبعه وقع على الايه على الارتري على طول. فانت بتحس البلس، صاحبك يحس البلس، تحس البلس على الناحيه التانيه، تجيب الدوبلر تسمع مش سامع، تجيب بلس اوكسيمتر تحطه تاكد ان الليمب ريفيوزد. ده كله علشان الايه؟ علشان الفاسكولار ستيتس. ليه انا خايف من ايه؟ خايف ان البلس ما يكونش شغال، خايف ان العيان ده يكون اسكيميك، خايف ان البلاد فلو يكون واقف عند الركبه المخلوعه ومش مكمل تحت. وبالتالي العيان ده اندر ريسك اوف اسكيميا واندر ريسك اوف ايه امبيوتيشن ليتر اون. طيب، فالبرايورتي بتاعتك انك انت ترول اي فاسكولار، ترول اوت اي فاسكولار انجري الاول. طبعا قبل وبعد الريدكشن، لازم تحس قبل الريدكشن وتحس بعد الريدكشن. لو حسيت قبل، طب انت هتقول لي يا دكتور طب انا كده كده هعمل ريدكشن وكده كده ايه هرده، طب انا احسه ليه بقى قبل؟ مش مهم. لا هو مهم، لانك انت لو انت ما حسيتوش قبل وحسيته بعد، اعرف ان الارتري ده كان مضغوط عليه، والارتري ده ممكن يكون فيه انتمال تير. انما لو حسيته ايكوال وهامرنج وزي الفل قبل، وايكوال وهامرنج وزي الفل بعد، يبقى انا مش هبقى كونسيرند زي الاول، مش هبقى ايه قلقان. انما اقلق على العيان ده امتى واحطه تحت عيني طول الليله في النبطشيه؟ لو العيان دوت ما كانش عنده بلس واترد ورجع له البلس على طول، يبقى انا كده ايه؟ انا كده لازم افضل العيان ده في دماغي، اعمل له شارت كده او اعمل له ايه ورقه كده زي جايد كده، واطلع كل ساعتين احس البلس، كل ساعتين احس البلس على الناحيه السليمه وعلى الناحيه المصابه، احس البلس على الناحيه السليمه وعلى الناحيه المصابه. حط ايدي الاثنين في نفس الوقت كده وشي شوف. طيب البلس لما بتحس تحس بايدك بس؟ لا، البلس لما تيجي تحسه في العيان الني ديسلوكيشن، علشان الفرق ما بين الناحيتين ممكن يبقى مينيمال جدا صبعك ما يحسوش. فتعمل ايه؟ تجيب الهاند هيلد دوبلر. واتمنى ان الفيديو دوت يكون الصوت بتاعه شغال. ده الصوت بتاع المونوفيزي.
احنا عندنا البلس يا اما مونوفيزيك يا اما باي فيزيك يا اما تراي فيزيك. ده انواع البلس اللي بنسمعه في الدوبلر. يعني ممكن نسمعه مونوفيزيك، ممكن نسمعه باي فيزيك، ممكن نسمعه تراي فيزيك. والفرق ما بينهم ايه؟ في فرق عدد النبضات، او يعني او عدد الاصوات في النبضه الواحده، عدد الاصوات في النبضه الواحده. فممكن تسمعه نبضه واحده بسيطه خالص، وده اسمه مونوفيزيك، او ممكن تسمعوا نبضتين، او ممكن او يعني او صوتين في النبضه الواحده، او ممكن تسمعوا ثلاث اصوات في النبضه الواحده. ده كده ايه؟ مونوفيزيك. يبقى احنا عندنا البلس يا اما تراي فيزيك يا اما باي فيزيك يا اما مونوفيزيك. طبعا ممكن يبقى العيان عنده بريفرال فاسكولار ديزيز واصلا البلس بتاعه يكون مونوفيزيك، بس هيكون عنده الايه نفس البريفرال فاسكولار ديزيز على الناحيه التانيه، فانت تسمع مونوفيزيك على الناحيتين، ال- او باي فيزيك على الناحيتين، او تراي فيزيك على الناحيتين. المهم الناحيه السليمه تبقى زي الناحيه الايه المصابه، الاثنين نفس الايه نفس القوه بتاعه البلس. لو هتسمعوا تراي فيزيك على على الناحيه السليمه، يبقى لازم يكون تراي فيزيك على الناحيه المصابه، باي فيزيك على الناحيه السليمه، باي فيزيك على المصاب، او مونو فيزيك على الناحيتين. يبقى انت لازم تبلبيت الارتري، تسمعه بالدوبلر وتحسه في الدورزاليس بيدس، وتسمعه بالدوبلر برضه في الدورزاليس بيدس، والاثنين في الايه في البوستيريور ايه بوستيريور تيبيال. يبقى تعملوا على ايه؟ على الناحيتين، ما بين الايه الناحيه السليمه والناحيه المصابه. طبعا كل ما زادت الاوبيزيتي بتاعت العيان، كل ما زاد الريسك بتاع الفاسكولار انجري زي ما قلنا. ده الالجوريزم بتاعنا، وده اهم حاجه في محاضره النهارده، وده اللي هتسأل عليه يا جماعه. يعني هو مش هيقعد يسألك في تفاصيل ازاي هتعمل ريكونستراكشن للايه للليجامنتس والكلام دوت، لا هو هيسألك في الالجوريزم ده، وهيسألك في السيكونس بتاع العمليه لو العيان عنده فاسكولار انجري، وهيسألك في الديبيت ما بين الايرلي والديليد ليجامنت ريكونستراكشن. هم ثلاث نقط في الني ديسلوكيشن. ثلاث نقط في الني ديسلوكيشن. اول نقطه فيها مهمه جدا، احنا اتكلمنا عنها، الايه الفاسكولار انجري، والنقطه دي تهمني في الالجوريزم. يعني الالجوريزم بالنقطه بتاعت الفاسكولار انجري. هو ايه الالجوريزم ده؟ ده السيكونس بتاع الايه الاحداث. اول حاجه الحدث، انا هحكي لكم قصه. عيان مثلا 20 سنه، عم بيلعب كره، او مثلا او في عربيه موتور كار اكسيدنت، جاله داشبورد انجري بوستيريور ني ديسلوكيشن. هيجي لك الطوارئ، تمام، في الاسعاف، اسعاف اي تي ال اس. اي تي ال اس اتعمل في الطوارئ، العيان ما عندوش اي ابدومينال ولا شيست انجري ولا اي لايف ثريتنينج انجري، مشكلته في الركبه، تمام. تاكدنا بالاي تي ال اس ان هو كويس. هتيجي انت بعد كده يكلمك دكتور الطوارئ، تعالى الحق عندي ني ديسلوكيشن. خلاص هو صورها، عمل اكس راي وتاكد ان هي ني ديسلوكيشن. انت هتنزل تجري، اول حاجه هتعملها ايه؟ تقوم حاسس البلس على الناحيه السليمه والناحيه الكونترالاترال، تحس الدرزاليس بيدس وتحس البوستيريور تيبيال. تقوم جايب داخل فاتح الايه الدولاب، جايب الهاند هيلد دوبلر، تقوم حاططه على الايه على الدورزاليس بيدس وعلى البوستيريور تيبيال، تتاكد ان ناحيتين باي فيزيك، تراي فيزيك، مونو فيزيك. تمام. اتاكدت ان الايه ان البلس انتاكت، خلاص زي الفل. ترد الركبه، او انك انت ما سمعتش بلس خالص، برضه هترد الركبه. يبقى اول خطوه انت كده كده هتعملها هي ايه؟ هي ريدكشن للايه للني، بس لازم تسجل النيورو فاسكولار ستيتس قبل الريدكشن. فحصت الركبه وفحصت الايه العيان نيورو فاسكولار ستيتس، خلاص هتقول لي بتاع الايه الطوارئ لو سمحت هدي لي بقى العيان دوت، اديله سيديشن علشان انا هرده. فبندي حاجه اسمها بروبوفول او كيتامين على حسب الايه على حسب البوليسي بتاعه المستشفى. المهم بتاع الايه الطوارئ اللي هو الاي دي كونسلتنت او الاي دي ريجسترار، المهم ان هو واحد يكون اير واي كومبتنت. يعني ايه اير واي كومبتنت؟ يقدر يحط تيوب، يقدر ايه يتيب العيان. فال دكتور الطوارئ هيقوم مديله السيديشن، البروبوفول مثلا، وانت هتبدا ترد طبعا الريدكشن بتاع الني من اسهل الايه الحالات، من اسهل الخلوع اللي بتترد. مجرد تراكشن هي ايه هيردها، سواء كانت هي انتيريور بوستيريور ميديال لاترال، اي تراكشن، اي حاله ني ديسلوكيشن هتترد بتراكشن. تراكشن الاول، وبعد كده تبدا تمانيبوليت.
وهنعرف الطريقه دلوقتي، بس خلينا نتكلم في الالجوريزم. اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم، هتقوم ردد الايه، ردد الركبه، وبعد ما تردها وتحطها في ايه، في سبلنت، في فليكشن 20 30 درجه، هتبدا تحس البلس وتحس النيورو فاسكولار ستاتس تاني، وتحس السنسيشن والموتور باور. آم، هتحس البلس على الناحيتين برضو بايديك، وبعد كده تعمل الدوبلر. طيب لو لقيت الليمب ويل برفيوزد، يعني ايه ويل برفيوزد؟ لونه احمر بينكي حلو، مش كولد، كابيلاري ريفيل بتاعه كويس، وحاسس البلس، البلس كمان محسوس، البلس ايه، محسوس، يبقى احنا بالنقطه دي يبقى انت كان ني ديسلوكيشن، ردينا الني، تمام، والليمب ويل برفيوز بعد الرد، والبلس موجود، حلو، بلس موجود وايكوال، البلس موجود وايكوال، حلو. يعني انا هنا هزود عليها ايه، هزود عليها ايكوال، بلس موجود وايكوال الناحيتين زي الفل، يبقى انا كده ايه، مش قلقان. الخطوه اللي بعد كده ايه، هي الانكل بريكيال بريشر اندكس. والحقيقه في شارت كده، في ورقه كده بيبقى فيها مربعات بتملاها وعشان تطلع الاندكس ده. الاندكس ده بسيط جدا، هو انت بتقيس البلاد بريشر حوالين الكالف بتاعت العيان في رجله، تحط الكف بتاعت البلاد بريشر حوالين الكالف، وبعد كده وتجيب الدوبلر تسمع الايه، الدورزاليس بيديس، وتسمع الايه، البوستيريور تيبيال، بنفس الطريقه اللي بنقيس بيها الضغط. ترفع البلاد بريشر عالي خالص وتبدا تنزل بالتدريج. اول ما تسمع الايه، البلس، اول ما يبدا البلس يشتغل، بتسجل السيستوليك بلاد بريشر، وتقوم طالع على الايه، على الارم بنفس الطريقه، تحط الكف بتاعت البلاد بريشر حوالين الارم، والدوبلر بتاعك على الايه، على الايه، على البريكيال ارتري. تبدا ترفع الضغط خالص وتبدا تنزل بالتدريج بالتدريج بالتدريج. اول ما تسمع البلس تسجل سيستوليك بلاد بريشر، وتقيس السيستوليك بلاد بريشر بتاع اللور ليمب على السيستوليك بلاد بريشر بتاع الايه، بتاع الابر ليمب. لو كان الاثنين غالبا في الانسان الطبيعيين، انا وانتوا واحنا قاعدين كده، لو قست الضغط في الرجل هيبقى زي الضغط في الايه، في الابر ليمب، او مختلف حاجه سيكه بسيطه. لو كان الانكل بريكيال بريشر اندكس اكتر من 9 من 10، اكتر من او يساوي 9 من 10، بمعنى ذلك ان هم قريبين جدا من بعض، وبالتالي العيان دوت انا غالبا ما عنديش مشكله معاه. بس لازم احط تحت عينيا. ليه احطه تحت عينيا؟ لان ممكن يكون عنده فلابتر صغنونه كده، انتمالتير صغنونه، والدم عمال يعدي زي الفل، بس الانتمالتير ده هيكستند ويقفل لك الارتري، وبعد كده ايه، تحتاس. فده يتحط 24 ساعة تحت عينيك، وسيريال اكزامينيشن. سيريال اكزامينيشن يعني تعمل له شرط كده كل ساعتين، تطلع تسجل انتاكت انتاكت انتاكت، او باي فيزيك باي فيزيك باي فيزيك باي فيزيك باي فيزيك، كل ساعتين تطلع له الايه، العنبر، تبص عليه. طيب لو عملت الانكل بريكال بريشر اندكس ولقيته اقل من 9 من 10%، يبقى لازم يبقى اقل من 9 من 10%، يبقى دي كولاترال سيركوليشن هي اللي موصله الدم، والعيان دوت ما عنده انجري غالبا، بس ستيل لب بيرفيوزد. فده هطلب له سي تي انجو، انا مش مستعجل عليه، هطلب له سي تي انجو، واكلم عليه الفاسكولار بعد السي تي انجو. لما السي تي انجو يطلع لك فايندنج، لو سي تي انجو قال لك الفلو جميل، ما فيش اي انتمالتير، ما فيش اي حاجه، خلاص بارك الله فيما رزق. انما لو انت الفلو السي تي انجو بيطلع لك ان في انتمالتير، او مطلع لك ان في كومبليت رابشر، او كومبليت اوكلوجن، او فازوس بازم، او وات ايفر اي انجري، قالوا يا فاسكولار تعالى الحقني، في عندي في فاسكولار انجري، والعين ده لازم يتفتح. طبعا مش امرجنسي، مش لازم نشيله على كتفنا ونطلع بيه دلوقتي، يكمل ساعات صيامه ويخش طوارئ، يكمل ساعات صيامه ويخش طوارئ. ليه؟ لان الليمب ويل بيرفيوزد. طبعا برضو على حسب الفاسيلتي بتاعتك، وعلى حسب الامكانيات عندك فاسكولار سيرجن اصلا ولا ما عندكش. لو ما عندكش هتضطر تحوله دلوقتي، تحوله دلوقتي بسرعه علشان ما ايه، ما يفقدش وقت، لان هو ات ريسك. لو سي تي انجو مطلع لك مثلا انت مالتير، وهو انت مالتير صغير، فهو ات ريسك ان الانت مالتير ده يكبر ويقفل لك الارتري خالص. فانت العيان دوت هتحوله امرجنسي، لان هو هياخد وقت اصلا على ما يخش العمليات. انما لو العيان في اكيوت اسكيميا، العيان ده، طب خلينا نخلي الاكيوت اسكيميا على جنب.
احنا دلوقتي بنتكلم في العيان اللي هو بالس بريزنت. خلاص احنا قلنا لو الانكل بريكل بريشر اندكس اكتر من 9 من 10 هحجزه الايه العنبر 24 ساعه تحت عينيا. لو كان الانكل بريكل بريشر اندكس اقل من 9 من 10 هعمل له سي تي انجيو، ولو في حاجه هكلم عليه الايه هكلم عليه الفاسكولار. طيب لو الليمب والبرفيوزد، تعال نرجع بقى خطوه ورا. احنا دلوقتي عملنا كان عندنا نيدس لوكيشن وردينا الركبه. الليمب والبرفيوزد شايف فيه كابيلاري ريفيل وفيه كلر كويس، بس انا شايف ان البلس مش محسوس، و او البلس محسوس خفيف اسيمتريك. يبقى البلس ابسنت واسيمتريك، بس الليمب والبرفيوزد انت الكلر بتاعه كويس، الكابيلاري ريفيل بتاعه كويس، قاري بالبلس اكزيمتر ساتوريشن كويس. بس انا مش حاسس البلس بايديا، مش حاسس البلس بايديا، او حاسه بس ايه ان ايكوال. او مثلا بالايه بالدوبلر تسامعه مونوفيزيك على الناحيه المصابه بس تراي فيزيك على الناحيه السليمه. فاذا العيان ده عنده مشكله في الايه في الارتري، ولازم نطلب له ايه سي تي انجيو برضه. وبعد سي تي انجيو هتحوله لمين؟ هتحوله للفاسكولار. بعد سي تي انجيو هتحوله للفاسكولار. يبقى اذا ال- العيان يا اما انا متاكد ان هو كويس فمش هطلب له سي تي انجيو، وده لما يبقى البلس موجود والانكل بريكال بريشر اندكس بتاعه اكتر من 9 من 10%. او البلس، او انا شاكك فيه، واللي شاكك فيه يا اما البلس ان ايكوال او البلس ابسنت، او البلس موجود بس الانكل بريكال بريشر اندكس بتاعه ايه اقل من 9 من 10. دول اللي ايه اللي انا شاكك فيهم بس مش امرجنسي، ودول اللي هطلب لهم سي تي انجيو. تعال نشوف بقى الامرجنسي. الامرجنسي انت رديت الركبه، بتبص لقيت الرجل بيضه زي القشطه، والليمب كولد، والعيان ما فيهوش بلس، والعيان سكريمنج اوف بين. فده اسكيميا خلاص، ده اسكيميك ليمب. والاسكيميك ليمب هنا فيه هارد ساينز اوف اسكيميا. العيان ده بقى ما تصبرش عليه انك تعمل له سي تي انجو، العيان ده لازم يطلع العمليات فورا. وتكلم الفاسكولار تقول له الحقني في العمليات، انا طالع بالعيان عمليات دلوقتي، العيان عنده اكيوت اسكيميا، العيان عنده ايه البلس مش محسوس، والليمب كولد وبيل وباراسيزيا وكل الهارد ساينز اوف اسكيميا. ان احنا بنلوز تايم، العيان ده لازم يبقى فيه اسكيميا تايم بتاعه اقل من 8 ساعات. بعد 8 ساعات، بعد 8 ساعات خلاص الامبيوتيشن. فده هتكلم عليه الفاسكولار يجي لك العمليات على طول. في بعض الناس بتقول ان احنا عندنا فاسيلتي كويسه للسي تي انجو، ممكن نعمل سي تي انجو ان ذا واي تو ذا ثياتر. يعني هو طالع على العمليات كده يعدي على الايه على الراديوجرافر يعمل له سي تي انجو وهو طالع. لكن الحقيقه دي مش الايه مش الاكزام انسر. الاكزام انسر لو جاب لك ستوري زي كده فيها هارد ساينز اوف اسكيميا، دي حلها اطلع عمليات، مش حلها ان انا اعمل سي تي انجو خالص. عيان لسه الليمب بيرفيوزد، يعني انا شايف فيه كلر كويس وفي كابيلاري ريفيل كويس، فالعيان دوت في الحاله دي يتعمل له سي تي انجيو. بس ايه بس ما فيش بلس او في مش عيان بقى ويل بيرفيوز والبلس موجود وايكوال والحياه جميله والانكل بريكال بريشر اندكس بتاعه اكتر من 9 من 10، احجزه لو سمحت فوق 24 ساعه علشان تحط عينك عليه، لان ممكن يكون عنده انتمال تير صغير خالص يكبر ويسد لك الايه الارتر. اتمنى ان هي الالجوريزم ده يكون ايه يكون واضح، لان ده اهم نقطه في النيد لوكيشن. انت لو داخل النيد لوكيشن تراجع الموضوع في 5 دقائق ومستعجل وقبل امتحان ومش عايز تضيع وقت في النيد لوكيشن، انت هتبص على النقطه دي بس. تمام. وهي مكتوبه في ايه في اورثو بوليت، يعني هي بس الالجوريزم بيوضحها لك بشكل احسن. فبيقول لك هو طبعا الالجوريزم دي انا واخدها من بيبر بتاعت فضل علي، عامل بيبر جميله جدا للمالتي ليجامنتس انجري. هبقى ايه ابعت لكم الايه اللينك بتاعها، او ابعت لكم البي دي اف بتاعها. طيب ايه البرزنتيشن بتاعتك؟ الفاسكولار اكزامينيشن، لقيت ان البلس موجود زي ما قلنا ونورمال، فخلاص ده مش معناه ان ده ما يعنيش ان هو البلاد فيزل بتاعه سليم 100%. انت لازم تعمل انكل بريكال بريشر اندكس، ولو كان اكتر من 9 من 10 انت كده هتطمن ان هو كويس وهتحجزه فور سيريال اكزامينيشن.
ان لو كان الانكل بريكال بريشر اندكس بتاعه اقل من 9 من 10، لا خلاص اعمل له ايه ارتيريال دوبلكس او ايه او سي تي انجيو. وطبعا ما فيش حد بيعمل دوبلكس، الكل بيطلب ايه سي تي انجيو على طول. ولو الارتيريال انجري كونفيرمد تكلم عليه الفاسكولار سيرجن. طيب لو البلس ابسنت او diminished، طبعا هنا بيتوقف على هل الليمب برفيوزد ولا مش برفيوزد. وعشان كده انا كنت جبت لكم الالجوريزم، ان هي مكتوبه هنا مش بشكل حلو. بيقول لك هنا confirm الني جوينت از ريديوسد or perform immediate reduction and assessment. طبيعي احنا هنرد الركبه. immediate surgical exploration لو البلس are still absent following reduction. هو مش immediate surgical exploration لو البلس absent and ischemic limb، في هارد ساينز اوف سكيمي. لكن لو الليمب ويل برفيوز والبلس ابسنت، اه هعمل سي تي انجو وهطلع بالعيان اللي هي العمليات. بس لازم اعمل سي تي انجو الاول. ده الليمب ويل برفيوزد، يعني انا شايف في كابيلاري ريفيل وورم، ما في جبت البلس اوكسيمتر حطيته على صبعه لقيته اريلي ساتوريشن كويس، فانا كده عارف ان الايه ان الليمب ده برفيوزد وواصل له دم. فانا مش قلقان دلوقتي على الايه على الفاسكولاريتي، انا قلقان على الفاسكولاريتي طبعا، بس مش قلقان ان العيان دوت يبقى ايه يفقد الليمب بتاعه في خلال ساعات. فالعيان ده تعمل له سي تي انجو واتكلم عليه الفاسكولار تيم، وعشان ايه عشان تجهزه للعمليات امرجنسي في نفس اليوم، بس مش في نفس اللحظه. العيان اللي هتطلع بيه العمليات جري هتكلم فيه العمليات في الطوارئ من الطوارئ، تقول العمليات جهزوا العمليات دلوقتي، انا طالع جري بالعيان والحقني يلا على العمليات. يا بتاع الفاسكولار. ده مين ده العيان اللي بيبقى فيه اكيوت اسكيميا. طبعا الايمجنج كونتر انديكيتد لو هتديلي السيرجيكال انترفنشن للعيان اللي عنده اسكيميا. لو البلس موجود بعد الريدكشن، هنا بتميجر انكل بريكال بريشر اندكس وتكونسيدر الاوبزرفيشن فيرسس انجيوجرافي على اساس الايه الانكل بريكال بريشر اقل من 9 من 10 ولا اكتر من 9 من ايه من 10. طيب النيورولوجيكال اسسمنت، طبعا احنا عارفين ان الكومون برونيال نيرف انجري 25% من الحالات، وبتحس سنسيشن على الدورزن بتاع الفوت وبتخليه يعمل اكستنشن للهالوكس بتاعه او اكستنشن للايه للانكل. الاستابيليتي، والاستابيليتي الحقيقه مش عيان الاكيوت ديسلوكيشن اللي هتعمل فيه تيست الاستابيليتي. الموضوع فيري بينفول ومش منطقي. اللي هتعمل فيه تيست الاستابيليتي لو الدايجنوز بتاعك مش كلير، يعني اللي ايه العيان اتخلع واترد سبونتينيوس في الحادثه وجالك ركبته مردوده ما فيهاش ديسلوكيشن، لكن في فيوجن في شويه ايكيموزيس في انجري حوالين الني، وانت ما انتش متاكد ما انتش عارف الني ديت حصل فيها ايه. والعيان على سبيل المثال جاي مثلا عنده هيد انجري وانتيوبيتد، فده بقى اللي هتست فيه الاستابيليتي، ده اللي هتحس ان الركبه هل هي الركبه سايبه ولا ايه ولا ماسكه نفسها. وهنا بتاسس الاي سي ال والبي سي ال والميديا كولاترال واللاترال ايه كولاترال. نيجي نتكلم بعد كده على الايه الايمجنج. والايمجنج الحقيقه الاكس راي دايجنوستيك طبعا ما فيهاش اي مشاكل. من الاكس راي هتقدر تقول ان هو انتيريور او بوستيريور او لاترال او روتيشنال. بتعرف اذا كان في اسوشيتد فراكشر. هل بتشوف برضو لو في عندك ايه افالجن فراكشر مثلا زي السيجوند ساين. السيجوند ساين دي انا اعرفها في الايه في الاي سي ال، هي افالجن فراكشر في الايه في اللاترال تيبيال بلاتون. انديكيشن يعني ايه يعني باثوجنومونيك ساين للايه للاي سي ال. او مثلا يبقى في عندك لاترال تيبيال كوندايل افالجن فراكشر، او حتى افالجن فراكشر من التب بتاعت الفيبولا عشان اللاترال كولاترال، او اوستيوكوندرال ديفكت. المهم ان يكون عندك اسوشيتد فراكشر. طبعا سي تي سكان حلو مهم لو كان في فراكشر برضه، انما مش لازم عشان تشخص تعمل سي تي سكان. الام ار اي سكان هي اللي هتقول لك بقى الليجمنتس اللي مقطعه ايه، والام ار اي سكان دي مش حاجه تطلبها في الايه في الطوارئ. الام ار اي سكان دي تطلبها بعد ما تكون دخلت العيان عمليات وتعمل له فاسكولار ريبير وانت عملت له اكس فيكس وخلاص بتحضره ان يتعمل له ديفينيتيف تريتمنت، انما مش في الايه مش في الاكيوت. هنا بيقول لك obtain MRI after acute reduction but prior to hardware replacement. طبعا مش في الطوارئ، يعني مش منطقي انك انت عيان يبقى عنده نيد ستوكيشن وتقول انا هعمل له ام ار اي سكان دلوقتي. لا ما فيش ام ار اي سكان دلوقتي. العيان نيد ستوكيشن هترده وهتتاكد ان هو فاسكولار فري وتحطه اندر اوبزرفيشن 24 ساعه، والتنيك تعمل له سيريال اكزامينيشن. بعد ما تخلص
ال 24 48 ساعه اطمنت ان هو نيورو فاسكولار فري، ساعتها ممكن تعمل له ام ار اي سكان. انما عيان في فاسكولار كونسيرن، وانت هتسيب الكونسيرن ده وتقول بقى خلاص انا بقى هو كده كده قاعد مستني معانا شويه 24 ساعه، فتيجي ما تيجي نطلب له ام ار اي سكان؟ مش منطقي، مش منطقي خالص. ام ار اي سكان دي تطلبها قبل ما ما تبلان الديفينيتيف تريتمنت بتاعك. دي شكل مثلا الام ار اي، وشكل السي دي سكان ده لو كان فيه اسوشيتد فراكشر، والام ار اي سكان لو كان فيها اسوشيتد ليجامنتس انجري. لكن الحقيقه ما تقدرش تحكم بفيو واحد بس من الام ار اي سكان. لازم تبص على الفيوات كلها، لانك انت هتلاقي بقى الميديا كولاترال، هتلاقي اللاترال كولاترال، هتلاقي الكروشيت. آه لازم تبص عليهم في في كل في كل المقاطع. طيب التريتمنت ايه؟ طبعا ركبه مخلوعه لازم تردها. ركبه مخلوعه يبقى لازم لازم تردها. ولازم تكونسلت الفاسكولار سيرجري لو كان انت عندك اي مشكله في في الفاسكولار زي ما قلنا. ال- طيب هترد ازاي؟ الحقيقه اهم حاجه عندنا في الريدكشن هي التراكشن. لو بدنا بصينا على الانتيريور ديسلوكيشن هتلاقي تراكشن، لو طلع بوستيريور ديسلوكيشن تراكشن، ميديال لاترال تراكشن، حتى الروتاتوري والاكزر برضه تراكشن. فهو التراكشن هو الاساس، والتراكشن يبقى ان لاين مع الديفورميتي. تمام، تراكشن ان لاين مع الديفورميتي. في البوستيريور ديسلوكيشن ده بتحط ايدك اجينست الكوندايل، لان هي التibia راجعه ورا، والكوندايل هي اللي طالعه قدامك، فانت بتحط ايدك على الكوندايل وتعمل تراكشن اجينست الكوندايل. وهنشوف فيديو دلوقتي يوضح شكلها. ده شكل الفيديو. اتمنى ان الصوت بتاعه يكون شغال. ده الني ديسلوكيشن اهو، بوستيريور شكله واضح خالص. الفومورال كوندايل طالع قدام. جاب الدوبلر. سمع في الاثنين. تراي فيزيك ساوند في الناحيتين. اتاكد ان هو ان هو ايكوال. هيجهز العيان للريدكشن. هنا طبعا بيرول اوت اي اسوشيتد انجري. يبقى كده فحص العيان فاسكولار وفحص العيان نيورولوجيكال. هيستخدم بقى بروبوفول عشان يعمل الكونشس سيديشن، اللي هو عامل زي اللبن كده. ادى العيان اللبن الساحر. العيان بدأ يتوه، ودلوقتي هيبدأ يرد بقى الركبه دي. هيحط ايده الشمال دي اجينست الميديا، اجينست الفيمورال كوندايل، والايد التانيه ماسك بيها الانكل وهيعمل منها تراكشن. هو يزق الفيمورال كوندايل ويقوم فارد الركبه. باين الافيوجن طبعا في في الركبه. السوبرا باتيلر باوتش مليانه على اخرها اهي. وبعد كده حط السبلنت بتاعته، فيها شويه ديجري من انفليكشن. وكده اطمن على العيان، وهيعمل له فاسكولار اكزامينيشن بعد الريدكشن عشان يتاكد ان البلس لسه ايكوال وكويس. لقى البلس بتاعه، لقى البلس بتاعه انتاكت. فهيعمل الانكل بريكيال بريشر اندكس. وده الشارت اللي انا بقول لكم عليه. شوف السيستوليك تحت والسيستوليك فوق.
ادي ده الكف اهيت كان بيعمل بيها الايه اللي بيقيس بيها البلاد بريشر تحت في الايه في الانكل. وعمل اكستنشن. ده بالنسبه للايه للتكنيك بتاع الريدكشن يا جماعه. الاموبلايزيشن كديفينيتيف تريتمنت ده ما يعني ما تفكروش فيه اصلا. والمفروض طبعا الانديكيشن بتاعته رير. العيان لو انفيت للسيرجري ممكن تبقى تفكر ان هو تحط له بس ايه سبلنت او كاست او بتاع وخلاص. لو هو انفيت للايه للسيرجري، انما الحقيقه الاوت كام بتاعه زي الزفت. فيعني ده مش ايه مش التريتمنت اللي انت تقوله في الامتحان وتعرضه كاوبشن. تمام. طيب ده بقى كلام السيكونس من اورثوبوليت. بس هو السيكونس في اورثوبوليت دي كونفيوزنج. مش هعرفك ازاي انت السيكونس بتاع الاحداث بتاعتك. السيكونس بتاعت الاحداث بتاعتك زي ما احنا اتكلمنا كده. هي الني ديسلوكيتد، فحصت نيورو فاسكولار، عملت ريدكشن الني، فحصت نيورو فاسكولار. بعد كده تعمل انكل بريكال بريشر اندكس لو الايه لو البلس الاثنين ايكوال. البلس ان ايكوال ما تحورش، ابعته على سي تي انجيو على طول. البلس ايه ايكوال، اعمل له انكل بريكال بريشر اندكس، وعلى حسب الرقم هتحوله لفاس ايه هتعمل له سي دي انجيو، ولا هت ايه ولا هتحطه اندر اوبزرفيشن. لو الاسكيميا من الاول خالص خلاص انت بتاخد العيان ده على كتفك وبتطلع بتجري فيه وتكلم الايه الفاسكولار في الطريق. انديكيشن الايه الاوبن ريدكشن. لو كان الريديوسبل ني، الني ما بتتردش، هتعمل اوبن ريدكشن. او بوستر لاترال ديسلوكيشن غالبا بيبقى ريديوسبل وفي ديمبل ساين. ليه؟ لان في باتون هولينج للميديال فيمورال كوندايل من الكبسول. او اوبن فراكشر ديسلوكيشن. او الاوبستي مي بي ديفيكالت تو اوبتين كلوزد، صعب جدا يعني لو انت شايف رجل قد فخده كده بسم الله ما شاء الله، الركبه مش باين معالمها اساسا من رجل العيان. فانت ما انتش حاسس اذا اتردت ولا ما اتردتش، ولا ما تيجي تعمل اكس راي تلاقيها لسه ما اتردتش، فانت هتحتاج ان هو انت ايه تفتحه عشان ترد الايه الركبه دي. او ان في فاسكولار انجري طبعا. طب لو هعمل اوبن ريدكشن هعمله ازاي؟ عادي الني ابروتش العادي اللي هو الميديال باراباتيلر ابروتش ميد لاين انسيجن، وتخش جنب الايه جنب الباتيلا زي ما مرسوم في الصوره دي كده بالظبط. وتخش تاسس بقى الركبه من جوه. لو لقيت بقى مثلا الكبسول انكارسريتد جوه هتطلعها، لقيت ميديا، لقيت المنسكس مقطوعه وايه وديسبليسد جوه عامله بقى مثلا اوبستراكشن الايه للريدكشن، هتحركها ايه وترجعها مكانها. لو لقيت فيه افولجن فراكشر مثلا هتثبته، تيبيال بلاتو فراكشر هتثبته. ده هتتعامل مع البوني انجري، هتتعامل مع البون وورك. وبعد كده بتحطه في اكس فيكس، حطه في اكسترنال فيكسيتور. والسباننج اكسترنال فيكسيتور زي ما احنا مرسومين عندنا بتاع الاي او كده، هو تو شانز بينز في الفيمر وتو في الايه في التibia. بس في التibia تبعد حوالي اتليست 10 سم عشان تبقى بعيد عن الزون بتاع الايه بتاع الليجامنت ريكونستراكشن. بعد كده ما تلاقيش الايه الطنل اللي انت بتعمله طالع من مكان فيه شانز بين قبل كده. فتبعد عن الايه عن الركبه على قد ما تقدر، وتوصل ده برد. الشنزين دول توصلهم برد وده توصلهم برد، وبعد كده هنا رد ترد كونكتور وهنا رد ترد كونكتور. وبعد كده تمنتين الريدكشن وتربط الايه الاكس فيكس بتاعك. طيب ده بقى السيكونس لو كان العيان فيه فاسكولار انجري جوه العمليات. احنا قلنا العيان بيبقى ني ديسلوكيشن، بتفحص فاسكولار، رديت العيان، فحصت فاسكولار تاني، لقيت فيه اسكيميا، هتاخد العيان جري على عمليات، قالوا يا فاسكولار تعالى الحقني. طيب انت دلوقتي انت وصاحبك دكتور الفاسكولار في العمليات، ايه هتعملوا ايه؟ وعندك ني ديسلوكيشن واسكيميا، هتعملوا ايه؟ اول حاجه دكتور الفاسكولار يخش يعمل حاجه اسمها تمبوراري شنت. والتمبوراري شنت دي مش الريبير بتاعك ولا الريكونستراكشن بتاع الفاسكولار خالص. ده حاجه تمبوراري مؤقتا، يرجع بيها البلاد فلو ديستال لغايه لما انت تثبت الايه الليمب دوت في اكس فيكس، وهو يقدر يعمل ريكونستراكشن.
يعني اول حاجه يرجع البرفيوجن تاني للليمب، بينقذ الليمب من الاسكيميا. طبعا مش منطقي خالص انك تطلعوا انتوا الاثنين فبتاع الفاسكولار يقول لك بقول لك ايه، انت هتقعد ايه تشتغل لي، انت الاكس فيكس بتاعك ما بياخدش وقت، حطه الاول كده بسرعه وبعد كده سيب لي العيان بقى وايه وروح انت. طبعا ده مش صح. صح ايه؟ هو الاول يبدا يحط الشنط، والشنط بتاعتك ممكن تبقى حاجه اسمها اكزو شنط او اندو شنط، بدون الدخول في تفاصيلها هي شنط تمبوراري واصله توصل البلاد فلو من البروكسيمال سيجمنت للديستال سيجمنت. سواء دي الوصله بقى من جوه من بره، غالبا بتبقى من بره زي الكانولا كده، بيحط الايه يدايسكت على الارتري يوصل فيه الكانولا ديت، يحط فيها الايه الكانولا دي يبقى عامل ايه، بيعمل انستموز كانولا دي كده فوق وكانولا تحت متوصلين بايه، بتيوب، عامل زي الايه زي الكوبري، يوصل الايه الدم. حتى في بعض الناس بتوصل بالناحيه التانيه، تقوم حاطط الكانيولا ديت في الفيمورال ارتري الناحيه التانيه وتوصل الليمب بالايه ديستال. المهم انك انت تجد دم للور ليج، لان الليج دي هي اللي هي الجزء الاسكيميك. فانت دلوقتي وصلت الدم. بعد ما وصلت الدم خلاص انا دلوقتي مطمن على العيان ده، الليمب بقى بتاعه بيرفيوزد. فتيجي بقى دورك انت كدكتور العظم، يقوم عامل ايه اكس فيكس. يبقى اول حاجه ده دكتور الفاسكولار يعمل ايه الفاسكولار باي باس تو ريبرفيوز الليمب، اسمها ايه، اسمها تمبوراري شنت. عمل التمبوراري شنت بتاع الفاسكولار، تيجي بتاع العظم يعمل ايه، يعمل اكس فيكس، سباننج اكس فيكس. عملت الاكس فيكس بتاعك، يخش بقى بتاع الفاسكولار تاني يعمل حاجه اسمها اون تيبل انجيوجرام عشان يشوف الايه الديفكت بتاعه قد ايه، ويبلان السيرجيكال ريبير وريكونستراكشن. فلقى مثلا في فازوسبازم، لقى في كومبليت رابشر، لقى في مثلا في كونتيوجن وات ايفر، هو لقى ايه هيبلان الايه الريبير. يا اما هيعمل ريبير، يعني لو مثلا لو لقى رابشر والاند بتوعه قط كده ايه كلير وكويسين ما فيهوش اي مشكله، فخلاص ممكن يعمل ريبير دايركت ريبير على طول. يبقى لو هو الايه الغرز كده ايه تمسك الاثنين. او ريكونستراكشن بمعنى ايه، بمعنى ان السيجمنت لو الارتري اهو السيجمنت ده كله بايظ، فيقوم قاصص السيجمنت ده خالص وهيجيب ايه، هيجيب جرافت، يجيبها من السفنس فين جرافت. يبقى ريبير او ريكونستراكشن على حسب الايه، على حسب الانجل. وده مين اللي بيعمل الكلام ده، الفاسكولار. وبعد كده الفاسكولار يعمل يكمل شغله، بيعمل ايه، يعمل فاشيوتومي. ليه فاشيوتومي؟ عشان الريبر فيوجن انجري. الريبرفيوجن اول ما الدم يخش تاني الليمب اللي كان اسكيميك ده، فالليمب يبقى ايه، يبقى اديمتس، يحصل سويلنج، والسويلنج ده يعمل كومبارتمنت سندروم. فعشان نبعد عن حدوث الكومبارتمنت نعمل حاجه اسمها بروفلاكتيك فاشيوتومي. وطبعا الايه الانديكيشن زمان كانت على حسب التايم اوف اسكيميا قد ايه، لكن الحقيقه معظم الناس هنا بتعمل على طول بروفلاكتيك فاشيوتومي على طول من غير ايه كونسيدريشن هو كان اسكيميك لفتره قد ايه. ودي البيبر اللي انا قلت لكم عليها بتاعت فاضل علي، دي فيها المانجمنت بتاع المالتي ليجامنتس ني انجري، بتاع الني ديسلوكيشن، كل حاجه تقريبا عن الني ديسلوكيشن بكل التفاصيل الليجامنتس ريكونستراكشرز بتاعتها. لكن الحقيقه احنا كدكاتره عظم في الجنرال اورثوبيدكس احنا مش مطلوب مننا نعرف ديتيلز دلوقتي في التروما بتاعت الليجامنت ريكونستراكشن. اه هنتكلم عن الليجامنت ريكونستراكشنز طبعا في شابتر الني، بس مش في شابتر، مش في ايه درس الني ديسلوكيشن. لكن اللي هتسأل عليه هيقول لك انت البلان بتاعتك في الليجامنت ريكونستراكشن هتكون ايه، مش طريقه الليجامنت ريكونستراكشن، لان كل ليجامنت عنده 10,000 طريقه يتعمل له بيها ريكونستراكشن ب 100 جرافت. لكن الحقيقه انت تتدخل هو الاساس، امتى تخش على العيان دوت هو الاساس. وهنا بقى في ديبيت جامد جدا. هنا في ديبيت، والديبيت دوت سببه ايه، الديبيت او الخناقه دي سببها ان في تيم بيحب يخش يعمل اكيوت ريكونستراكشن على طول في خلال 3 اسابيع، والتيم التاني بيعمل حاجه اسمها ستيجد ريبير اند ريكونستراكشن، وفي تيم تالت بيعمل ديليد ريكونستراكشن، كل حاجه بقى ديليد. وكل تيم عنده الايه الاسباب الوجيهه اللي بتسبورت
الرأي بتاعه. لكن الحقيقة اكتر واحد اكسبتابل واكتر ابروتش واكتر بلان بيشتغلها معظم الني سيرجن هو الستيج ريبير ده، الريكونستراكشن. لكن ده ما يمنعش ان انا اقول لكم ده كان بيفكر ازاي وده بيفكر ازاي. الاكيوت ريبير او ريكونستراكشن ده بيفكر يقول لك انا هشتغل بدري لاسباب. اول سبب بيقول ان التيشو بلين بتبقى ايه، بتبقى سهل انك انت تتعرف عليها، لانك انت لما تيجي تعمل ريبير لليجامنت، فالليجامنت ده بيبقى ماسك في السوفت تيشوز اللي حواليه. لو انت سبته اكتر من 3 اسابيع هيبقى سكارد في السوفت تيشو اللي حواليه، وبالتالي مش هتتعرف على الليجامنت ده شكله عامل ازاي. فانت سهل انك انت تتعرف على الانسجه من الايه في الاكيوت انجري. الحاجه الثانيه ان لو انت عندك ليجامنت مقطوع زي الميديال كولاترال او اللاترال كولاترال، ممكن سهل جدا تعمل له ريبير لو انت اتدخلت بدري، انما هيبقى صعب جدا لو انت اتدخلت متاخر، وهتضطر تعمل ريكونستراكشن. وريكونستراكشن معناه انك انت هتضطر تجيب جرافت تصنع بيها ليجامنت، انما الريبير معناه ان الليجامنت المقطوع تصلحه. الناس برضو بتقول لك ايه، بتقول لك انا ايه اللي يخليني ان انا اعمل ريكونستراكشن وانا ممكن اعمل ريبير؟ اصل الريبير هيرجع لك الاناتومي زي الاول، وده هيرجع النورمال ني كايناماتكس، يعني البايو ميكانكس بتاعت الني هترجع مظبوطه بعد كده. ليه؟ لانك انت صلحت الاناتومي. والسبب الثالث، السبب الرابع الحقيقه اللي بيخليهم يعملوا اكيوت ريكونستراكشن، يقول لك ايه، يقول لك انا مش هسيب الرجل انستيبل فتره طويله. كل ما تسيب الني انستيبل كل ما بيحصل دامج للكوندرال دامج، وممكن يحصل ايه، منسكال دامج. ليه؟ لان العيان الانستيبل ني بيتعرض لانستابيليتي ابيسودز، كونتاكت بتوين الفيمر والتibia مش صح، كونتاكت في مكان مش مظبوط، وبالتالي يبقى في ستريس جامد على الارتيكولار كارتليج وممكن يحصل كوندرال دامج. ده بالنسبه للاسباب الادفانتج بتاعه الايرلي ريكونستراكشن. لكن الناس بقى العلماء اللي اللي ما بيحبوش الموضوع دوت بيهاجموهم ازاي؟ بيقولوا لهم اولا يا جماعه، انتوا لو دخلتوا تعملوا اكيوت ريبير وريكونستراكشن في اول 3 اسابيع قبل ما الركبه دي تسيتل داون والانفلاميشن اللي فيها يقل والكبسول تلحم، فانت عندك مشكلتين. اول مشكله ان هيحصل ريسك في ارثر فايبروزس وني ستيفنس، وده السبب اللي بيخلينا احنا كدكاتره عظم لما نشوف عيان اي سي ال في العياده، اول حاجه بنحوله على الفيزيوثيرابي، نقول له انت عايزك ترجع لي فول رينج اوف موشن قبل ما افكر ادب المنظار في ركبتك. السبب التاني ان انت بتسيب شويه تايم، ده التايم ده علشان يحصل كابسولار هيلينج. الكابسولار هيلينج عشان تمنع الايه الفلويد ايه اكسترا فيزيشن، لانك انت هتخش بمنظار، ومنظار بيشتغل بووتر اندر بريشر. كل ما تزق بريشر بميه، ولو الكبسول مفتوحه الميه دي هتتسرب بره الايه، بره الكبسول بتاعت الجوينت، فانت لازم تصبر لغايه الكبسول دي ما تلحم، علشان ايه، علشان تحافظ على الميه جواها وانت بتعمل منظار. الناس اللي ستيجد قال لك خلاص يا جماعه احنا هنخرج بره المشاكل بتاعه الارثروفايبروزس والني ستيفنس ومشاكل الاكسترافاسيشن، بان احنا هنعمل الاكسترا ارتيكولار وورك الاول، وبعد كده الورك اللي محتاجين فيه منظار نعمله بقى بعدين. يعني ايه الاكسترا ارتيكولار وورك؟ قال لك احنا محتاجين نعمل ايه، بوستر ميديال كورنر وبوستر لاترال كورنر من بره اوبن، فدول هنعملهم. وبعد كده ايه، نقعد العيان شويه 6 اسابيع مثلا لغايه لما الكبسول تهيل والدنيا تبقى سيتل داون، ساعتها نبقى نعمل له اي سي ال وبي سي ال. الناس اللي عندهم ديليد ريكونستراكشن او الناس اللي بتفكر في الديليد ريكونستراكشن يقول لك انا بقى ايه، انا هخرج بره الهاسل دي كلها، تمام، وانا كده كده هعمل ريكونستراكشن للليجامنت، فانا مش فارق معايا التيشو بلينز اصلا خالص. وبس انا لما اجي اعمل ديليد ريكونستراكشن بعد 6 اسابيع لكل حاجه، فانا بشتغل على ركبه هاديه، ركبه ما فيهاش ورم، ركبه ما فيهاش انفلاميشن. الركبه دي هتبهيف معايا بولايتلي بعد ما تخلص الايه، ما اخلص العمليه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان الرينج اوف موشن هيبقى احسن والعيان هيتحرك احسن. لكن الناس اللي بتهاجمهم تقول لهم انتوا ليه تعملوا ريكونستراكشن البوستر لاترال كورنر والبوستر ميديال كورنر، ما انت بامكانك تعمله بدري عن كده وتعمل له ريبير، مش لازم تعمل ريكونستراكشن لحاجه كان ممكن تعمل لها ريبير بدري. فده عليه مشاكل وده عليه مشاكل، انما اللي معلوش مشاكل هو الستيجز الحقيقي. وده ريبورتد ان هو يبقى الاحسن، اي احسن اوت كم.
طبعا هتلاقوا بقى الكلام مكتوب: الديليد ريكونستراكشن والايرلي ريجامنتس ريكونستراكشن وارثروسكوبيك فيرسس اوبن. مش عايزكم يعني تضيعوا وقت في الكلام ده كله. احفظ 3 سطور. اول سطر كله اكيوت ريكونستراكشن في خلال 3 اسابيع، علشان التيشو بلينز وعلشان السكارنج وعلشان الايه العيان يبقى تعمل له ريبير للايه وترجع الاناتومي باك نورمال. الديليد والستيج ريكونستراكشن لا، احنا هنشتغل الاكسترا ارتيكولار ورك اللي هم البوستر ميديال كورنر والبوستر لاترال كورنر الاول اكيوتلي في قبل 3 اسابيع، وبعد كده ايه نشتغل الاي سي ال والبي سي ال ريكونستراكشن بعدين. الديليد ريكونستراكشن كله هيتعمل له ريكونستراكشن بعدين. والمشكله الميزه بتاعت الستيج والديليد ان هي بتحسن الاوت كم من ناحيه الرينج اوف موشن والايه والارثروفايبروز. بعد كده هنتكلم في الكومبليكيشن يا جماعه. ده كده احنا كده خلصنا الايه تريتمنت. انا نصيحتي التريتمنت لما تحفظه او لما تذاكره يبقى انت عندك 3 مراحل. اول مرحله مرحله الناس اللي هم هتردهم ويبقوا كويسين وتعمل لهم انكل بريكال بريشر اندكس. لو لقيته اقل من 9 هتعمل له سي تي انجيو، اكتر من 9 هتحجزه اندر اوبزرفيشن. العيان اللي هو فيه فاسكولار كويري فاسكولار يعني ان ايكوال بالس مثلا او كده بس الليمب برفيوز هتعمل له سي تي انجيو. العيان اللي هو جاي لك في اسكيميا وابسنت بالس حتى بعد الريدكشن ابسنت بالس وفي كلير ساينز وفي اسكيميا، العيان ده تشيله على كتفك وتطلع به العمليات وتكلم الفاسكولار من قفاه يجي. سيكونس جوه العمليات تكون فاهمه وحافظه ومذاكره. ايه السيكونس؟ اول حاجه تمبوراري شنت بالفاسكولار، بعد كده تعمل له اكس فيكس، بعد كده الفاسكولار يعمل له اون تيبل انجيوجرام، ويحط له بعد كده بلان للريبير والريكونستراكشن في العمليه، ويعمل الريبير والريكونستراكشن بتاعه، بعد كده يعمل فشوتوم. انت تكنيكالي كدكتور عظم بعد ما تحط الاكس فيكس بتقول لهم مع السلامه يا حبايبي، انا ايه انا استنوني انا مش جاي، انا كده خلاص ايه انا خلصت شغلتي. طيب ايه الكومبليكيشن الاثنين ديسلوكيشن؟ اول حاجه طبعا الفاسكولار كومبرومايز زي ما احنا قلنا، وده لازم يبقى امرجنسي يتعمل له فاسكولار ريبير وفي بروفلاكتيك فاشيوتومي. تاني مشكله عندنا زي اي مشاكل اي جوينت الارثروفايبروزس والستيفنس، وده موست كومن كومبليكيشن بتحصل في 8 في ثلث العيانين، ومور كومن مع الديليد موبيلايزيشن. عشان كده لازم تعمل ايرلي رينج اوف موشن اكسرسايز. العيان ده ممكن تعمل له مانيبيوليشن اندر انستيزيا او تعمل له ارثروسكوبيك لايسيس للادهيجن لو ايه لو انت محتاج سيرجيكال انترفنشن للستيفنس. من ضمن مشاكل اللاكستي والانستابيليتي لان الني ديسلوكيشن بيحصل معاه رابشر لمعظم الليجمنتس بتاعت الني، والحقيقه ان ممكن يحصل لاكستي وانستابيليتي بعد ما تعمل ريكونستراكشن لو الريكونستراكشن ده فيل، وفي الحاله دي الحل هو ايه الريفيجن. البرونيال نيرف زي ما قلنا الانسنس بتاعه قوي 25%، والعيان بيفقد السنسيشن والدورز فليكشن بتاع الانكل والهالوكس والتوز. والريسك فاكتور ان الايه ان العيان ده يكون ميل او يزيد البي ام اي زي ما احنا قلنا الاوبيستي، ولو اسوشيتد فيبولار هيد فراكشر. التريتمنت بتاع البرونيال نيرف انترابمنت او البرونيال نيرف انجري، اول حاجه طبعا الانكل فوت اورثوزس. والانكل فوت اورثوزس عشان تمنتين الليمب في 90 درجه، وال90 درجه دي بلانتي جريد يعني العيان يقدر يمشي لو استف في الوضع ده، انما ما تسيبوش لان لو سبته الفوت دروب هيبقى ايه هيبقى ستيف في بلانتر فليكشن، ويبقى في الستيف في اكوينس، وده مش هيبقى صعب عليه جدا المشي. السيكونس بتاع النيرف ريبير ده السيكونس. اول حاجه خالص ان احنا بنعمل حاجه اسمها نيورولايسيس، ده بالنسبه للعيان اللي هو عنده نيرف انجري ما رجعش بالكونزرفاتيف تريتمنت وما حصلوش ايه ما حصلوش ريكفري، فانا خلاص بعد 6 شهور العيان لسه ستيل عنده فوت دروب. البي ان اي تيم اللي هو البريفرال نيرف انجري سيرجن، اللي هو ممكن يكون نيورو سيرجن ممكن يكون بلاستيك ممكن يكون عظم على حسب التريننج والفاسيلتيز اللي موجودين. البريفرال نيرف انجري يونت بيعملوا ايه؟ بيعملوا حاجه اسمها نيورولايسيس، يسلكوا الادهيجن من حوالين النيرف ويشوفوا ويعملوا له اكسبلوريشن يشوفوا النيرف كواليتي عامله ازاي. لو كان النيرف بتاعهم مقطوع ممكن يعمل له ايه ريبير او يعمل جرافت. يعمل ريبير يعني يصلح التو ايدجز بتوع النيرف، او يعمل ريكونستراكشن يعني يجيب جرافت ويحطها جرافت نيرف جرافت وايه ويحطها مكان السيجمنت اللي هيقص. الحل النهائي والاخير هو التندون ترانسفير. يعني ايه تندون ترانسفير؟ خلاص العضلات دي مش هيجي لها سبلاي، الكهرباء اتقطعت وقطعه من العمومي ومفيش اي حاجه هتوصل لها كهرباء.
طب نعمل ايه؟ نقوم جايبين وصلة كهرباء، او مش وصلة كهرباء بقى، يا اما نجيب عضلة شغالة بالكهرباء بتاعتها، يعني في نيرف سوري تندون لمصل شغالة، ونقوم موصلينه بالتندون العطلان. يبقى نجيب التندون اللي شغال نوصله بالتندون العطلان، حاجة اسمها تندون ترانسفير. فبننقل التندون اللي ايه التندون عطلان للتندون اللي ايه اللي سوري يا جماعة، ننقل تندون سليم بمصل لمصل سليمة للمصل اللي ايه العطلانة. وده طبعا ليه بريكوشنز وفي شروط للتندون ترانسفير هنتكلم عنها في الايه في الهاند ان شاء الله. فالديناميك تندون ترانسفير انفولف ترانسفيرنج posterior tibial تندون، لان posterior tibial تندون سبلايد بايه بنيرف تاني غير الايه الكومن برونيال نيرف. اخر حاجه عندنا بروجنوزس. طبعا الكومبليكيشن كومن جدا مع الني ديسلوكيشن، وريرلي قوي ان الركبه دي ترجع لطبيعتها تاني. ولو كان في اثليتيك، يعني واحد مثلا لعيب كوره بروفيشنال وحصل له ني ديسلوكيشن، فرصه رجوعه للملعب بتبقى يعني ضئيله جدا، او او على الاقل لو رجع الملعب عمره ما هيرجع لنفس مستواه الايه اللي قبل الانشن. وبكده يبقى خلصنا محاضرتنا النهارده، واتمنى ان انكم تذاكروها على طول اول باول، تكونوا بتذاكروا اول باول. وهبعت لكم البيبر بتاعت الفضل علي. مش مطلوب منكم انكم تقروا البيبر دي كلها، انا مش عايز منكم انكم انتوا بس ايه تعرفوا الالجوريزم بتاع النيد لوكيشن والسيكونس بتاع الفاسكولار الاورثوبيديك سيرفيس اللي انت بتقدمها للعيان الاسكيميك في الايه في العمليات: شنط، اكس فيكس، اون تيبل انجيوجرام، ريبير ريكونستراكشن، فاشيوتومي. 5 كلمات بدون دخول في تفاصيل. والمحاضرة الجاية إن شاء الله هتكون عن الباتيلا فراكشن. أشوفكم على خير. مع السلامة.